عند مالك اللي فاقت على صوت لطيفة اللي كتوجد الفطور لبنتها باش تاخدو ليها. شمنك يا مسمن وشمنك يا تمر معمر وحليب وحلويات من الحفلة ديال البارح. خرجت من الدار واتجهت لدار سمير. اما مالك فوقفات في الشرجم كتسنى شنو غادي يطرا وشكون غادي يحل الباب. ولكن من بعد الدقان كتير من لطيفة ما فتح لها حتى شي واحد الباب. ظنت باللي ما كاين حتى شي حد. حتى لمحات مالك سمير كيطل من واحد الشرجم. استغربت علاش كيدير هكا، ولكن ما بغاش تحكر على الامر. دخلت للطواليت وغسلت وجهها. شافت في المرايه وهي مقرره باش تفتح صفحه جديده في حياتها، صفحه بدون زينب وبدون حتى سمير اللي من البارح ولات كتعتبره زوج اختها لا اكثر. خرجت من الحمام وهنا تلاقى بمراد حدا الباب. قال لها يلا سيري قولي لامك اللي قلت لك عليه البارح. اوف مراد راه الصباح هذا. قال لها من هنا للفطور تكون عندي النمره، ولا غادي نعطيك شي قتله ديال العصا يمكن لحمك توحشها. قالت لي صافي صافي واخا. اتجهت عند ماماها الكوزينه وطلباتها على النمره ديال الهام بسبب انها بغات تعرف عليها اكثر. ماماها وافقات ووعدتها باللي مور الفطور غتصل بمريم. وهنا طمأن مراد ورجع لبيتو. فهاد اثناء دخلت لطيفه وهي مستغربه. تيرا الدريه وراجلها كاع ما كاينين في الدار. عييت منطق ما كاينش حسهم. قالت لها هناء يكونوا زعما خرجوا ولا سافروا يدوزوا شهر العسل في شي بلاصه اخرى. قالت لها ايوا شهر العسل الناس راه كيعلموا به ما كيديروش هكا. مالك بصوت منخفض. شهر العسل الله يا ودي. قالت لها لطيفه اش قلتي نتيا؟ ما قلت والو. المهم راه داك المسمن تفطروا به نيت حنا. حطوا كل شيء وبداو كيفطروا في المنزل المقابل على الطابله ديال الفطور اللي وجدت زينب كتحط في اخر تبصيل. قالت لها ولكن راه ماما غدا توسوس حيت حتى شي حد محل لها الباب. سمير كياكل وكيشوف في الفراغ. خاصها تولف باش ما تبقاش كل مره غادا جايه لهنايا. زينب جات تجلس باش تفطر. ايه شنو كديري نتيا؟ سيري كولي في الكوزينه. واش انا غادي نجلس معاك في نفس الطبله؟ سيري قبل ما ندير فيك يدي عاوتاني. وما تنسيش شطبي وجفي ودوزي على الدار كامله راه مسخه. اتجهت زينب للكوزينه بلا ما تقول حتى شي كلمه، حيت عارفه راسها الا دوات غادا غير تسمع شي كلام جارح من عنده. شربت كاس ديال الحليب وخدت الشطابه والجفاف وبدات كتجمع في البيوت وكتسيقهم حتى وصلت لواحد البيت اللي بغات تفتحه ولكن ما بغاش يتحليها. حاولت معاه ولكن ما بغاش حتى حست بيه شدها من دراعها. شنو نتيا كديري هنا؟ بغيت غير ندخل نخمم البيت. سمعي هاد البيت ما تعاوديش تقربي ليه سمعتي؟ اخر مره نشوفك واقفه حداه. قالت لي واخا اسمح لي صافي غير طلق لي بايدي راك دريتيني. طلق منها ورجع لطابلته. اما هي فكملت شقاها والفضول قاتلها بغات تعرف شنو ورا داك الباب. عند دار مالك اللي من بعد ما سالاو فطور جمعوا الدار وغسلوا كاع الماعن. عيطت هناء لمريم وسولاتها على حالها وطلبت منها النمره ديال الهام اللي عطاتها ليها بكل سرور. خدات مالك النمره ومشات لبيت مراد. قال لها جبتي لي النمره؟ مراد النمره ها هي ولكن ها العار ما تقولش انا اللي عطيتها لك. قول باللي سرقتيها مني بالتخبيه. ما بغيت يداروا لي المشاكل مع بنت خالتي وانا عاد تعرفت عليها. قال لها صافي غير اري ديك النمره وسيري فحالك وسدي الباب معاك. خرجت من البيت ومشات للصالون. احتاجت عندها هناء اللي لابسه جلابه ونقابها. بنتي انا غادا نمشي للسوق نتقدى ما نديرو العشاء. قالت لها نمشي معك ماما؟ واخا يلا سيري سربي لبستي عليك بالزربه. مشات مالك ولبسات بسرعه وخرجوا من الدار متجهين للسوق. وفي طريقهم واثناء قطيعهم للشانطي تسمع صوت الفران قوي. تلفتات مالك ببطء على صراخ الناس اللي في جنبها. شافت بعينيها ماماها مطروحه على الارض والدماء نازل لها من راسها. ما قادراش تمشى ولا تنطق بحتى شي كلمه وحده. الدنيا دارت بها وكيبان لها كل شي غادي بالعرض البطيء. كتسمع صوت كيتردد وجمله وحده اللي كتسمع الله اكبر. السيده ماتت الله اكبر. ما حست حتى طاحت للارض فاقده الوعي ديالها. فتحات عينيها في غرفه شديده البياض. راسها دارها وكتحس براسها مخنوقه. كتحاول تفكر اشنو وقع باش هي هنا. الصوره متقطعه قبلت عينيها حتى تفكرات صورة ماماها المرمية في الأرض بالدم. لا ما يمكنش. ماما فين هي ماما؟ فين هي ماما؟
وقفات وحلت الباب ديال الغرفه بلا ما تلبس نقابها وحتى حجابها. خرجت كتقلب بعينيها وهي كتنادي على ماماها حتى تلاقات بها الفرمليه. اختي عافاك المراه اللي جات معايا فين هي؟ واش المراه المنقبه اللي دارت كسيده؟ اختي فين هي؟ ها هي في الغرفه العمليات رقم 3، سيري نيشان وغادا تلقايها. تمشات مالك بسرعه باتجاه العمليات وحاسه بقلبها غادي يوقف، عقلها غادي يخرج من بلاصتو. النفس ما قادرتش تخرجها حتى وصلت ولقات باباها ولطيفه. بابا فين هي ماما؟ فين هي ماما؟ والدموع نازلين من عينيها. سعيد قرب منها على يديه وضربها حتى طاحت للارض. فين هو حجابك؟ فين هو نقابك؟ اش كديري بهاد الحاله والناس كيشوفوه فيك؟ وقبل ما يكمل كلامه تفتح الباب ديال الغرفه وخرج منها الطبيب وجوج فرمليات. وقفات ملاك وجرات لعندو. دكتور عافاك فين هي ماما؟ فين هي؟ قال لها واش نتوما الاقارب ديال هناء الادريسي؟ انا بنتها. شنو وقع لها؟ هي مزيانه ياك؟ شاف فيها الحاله ديالها كانت خطيره، الضربه جاتها في الراس. حنا درنا تدخلاتنا ولكن للاسف فقدناها. الله يرحمها والله يصبركم. شنو كتقول؟ واش كضحك عليا؟ يا كضحك عليا؟ فين هي ماما؟ لا ما يمكنش ماما تموت وتخليني. لا ما ديرهاش، لا ما ديرهاش. لطيفه نطقات. الله اكبر، مسكينه باقا صغيره. سعيد قال انا لله وانا اليه راجعون. الله يرحمها ويغفر لها. مالك في هاد اللحظه غوتات بكل جهدها. ماما. سعيد دار يديه في دراعها ووقفها. سكتي نتيا وبركه من شوها، بركه ما تطلقي علينا في داك الصوت. ما عرفاش بلي صوت المراه عوره. سيري جيبي نقابك باش نرجعوا للدار يلا. ما غنمشي لحتى شي بلاصه حتى ناخذ ماما معايا. فين غتمشي بلا بها؟ فين؟ قلت لك زيدي حسن ما ندير فيك يديا. يخ على كنس. علت مالك عينيها في باباها وهي مصدومه، كتفكر كيفاش قادر يكون بهاد القسوه، كيفاش رغم الظروف اللي هما فيها، رغم فقدانه لمرته والمراه الوحيده اللي بغاها، قادر يكون بهاد القسوه. رجعوا للدار. سعيد لطيفه ومالك وهي محطمه ورجليها ما قادرينش يحملوها. دخلات وبقى كتردد كلمه ماما على فمها. ما قادرش تيق، او بالاحرى ما بغاش تيق باللي ماماها مشات وما غتعاودش ترجع. سمع الخبر في الحومه وبداو الناس كيدخلوا باش يعزيو. كاع الناس متاسفين الموتى حيت كلهم عارفين صفاء قلبها وطيبوبتها. كيصبروا في مالك اللي الوحيده حزنانه على موت ماماها. اما الباقي فما فرقاش معاه. في البيت مجاور شاد التليفون وكيدخل في النمره اللي مكتوبه على الورقه. ما كانش عارف كيفاش غادي يدوي معاها، ولكن دابا عنده السباب باش يعيط ليها. من بعد ثواني جاوبت على اتصاله. الو شكون معايا؟ مراد قال لها سلام الهام هادي. وي شكون؟ انا مراد خو ملاك بنت خالتك. مرحبا، شنو حب الخاطر؟ منين جبتي النمره ديالي؟ قال لها خديتها من عند ملاك حيت بغيت نقول لكم شي حاجه. خالتي هناء مسكينه دارت كسيده والله يرحمها. كيفاش؟ اشنو كتقول انت؟ واش كدوي من نيتك؟ كيفاش خالتي ماتت؟ قال لها مع الاسف، المهم الجنازه غادا تخرج مع العصر. الا قدرتوا تجيو باش تصبروا مالك حيت الوضع ديالها صعيب. الهام قطعت عليه بلا ما تجاوبوا، اما هو فرح حيت غادي يشوفها عاود ثاني، مستغل موت الام ديال الاخت ديالو. من بعد 5 ديال الساعات وصل العصر وجابوا لهم سياره نقل الاموات من السبيطار. في كوفرها محمل ديال هناء. الجيران كلهم مجموعين في الدار، الدراري والرجال الحومه واقفين في الزنقه باش يمشيو مع الجنازه. في المنزل المقابل ادخل من الزنقه وكيقلب عليها. انتي فينك؟ وزينب فينك؟ زينب خرجت من البيت بسرعه. ها انا. اشنو بغيتي تغدى؟ قال لها لبسي عليك ويلا لداركم. تخطف اللون من وجهها. علاش واش غتاخذني لدارنا باش تقولها ليهم؟ قال لبسي عليك ويلا، راه مرات باك الثانيه ماتت. قربت منه وفي عينيها النظره ديال الصدمه. كيفاش خالتي هناء؟ ما يمكنش. قال واش غادي نتسناك حتى تسرطيها ولا شنو؟ سربي يلا. نزلت دمعه من عينيها. خالتي هناء مسكينه مشات لبيتها ولبست عليها نقابها ورجعت عند سمير وقلبها مزير عليها، واخا هكاك ما متيقاش. خرجوا من دارهم ودخلوا مباشره، لقات الجيران كلهم عند الباب، عرفت باللي بصح وماشي كذوب. دخلت للداخل وعينيها كيقلبوا على مالك، بانت لها جالسه في الصالون كتبكي بحرقه وشاده في قلبها. قربت منها وعلى عينيها الاسف والحزن. مالك اختي؟ مالك علات عينيها فيها ووقفات. مشات ماما،
ماتت الحنينه وخلاتني. شكون اللي غادي يحس بيا دابا؟ شكون اللي غادي يصبرني ويكون في جنبي؟ علاش يا سيدي ربي؟ علاش حرقتي ليا قربي على امي؟ علاش؟ زينب عنقاتها وكتزير عليها. صبري اختي، صبري عافاك، ربي بغاها، ما عندك ما ديري. ما بقى عندي حد في هذه الدنيا، يا ربي اديني عندك وتهنيني يا ربي. قالت لها لا ما تقوليش هكاك، انا ديما غادي نبقى حداك وفي جنبك. مالك بعدت منها وشافت في وجهها ونطقات بحزن. حتى انتي الكسره اللي كسرتيني عمرني ما غادي نسمح لك عليها. قلت لها سمحي لي يا اختي عافاك، سمحي لي، ما كانش بيديا، ندمت بزاف، كون كان يرجع الزمان لور ما نعاودش نفس الغلط، سمحي لي. وقبل ما تجاوبها تسمع صوت من وراهم. مريم تقاس. مالك بنتي؟ مالك دارت؟ خالتي مشات كتجري وعنقاتها. ماتت ماما قبل ما تجمعوا، خالتي مشات عند الله، ماما مشات. مريم عينيها حمرين بالبكا. صافي بنتي، ما عندنا ما نديرو، ربي بغاها كنا غادي ليها، هذه هي الدنيا. حتى انا قلبي محروق عليها، حتى قلت لقيتها وغادي نجمعوا، ولكن ربي بغاها تكون حداه وخداها منا. إلهام عنقات مالك، الله يعظم الأجر، الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة. من بعد 4 ساعات وصل العصر، الجيران كلهم مجموعين، حتى من رجال الحومة والعائلة مجموعين أمام الباب باش يمشيو مع الجنازة. وصلت سيارة نقل الأموات اللي في كفرها جسد هناء مغسولة ومكفنة في وسط المحمل ديالها. خداو الجنازة وخداو معاها حتى قلب مالك اللي دفناتو مع ميمتها، جالسة كتشوف في الفراغ وساهية وكل شي مجموع عليها. بداو كيمشيو الجيران وبقات غير مريم وإلهام وحتى زينب. في هاد الأثناء جا سمير لباب الصالون. السلام عليكم، عظم الله أجركم. زينب يلا نمشيو. زينب وقفات وقربت منه. سمير واخا نبات اليوم مع مالك، شتي حالتها كيف دايره؟ شدها من دراعها. قلت لك زيدي، هي زيدي، ما تقول لي لا مالك ولا زمر، غدا رجعي لعندها بالعطريقه. صافي واخا بلاتي غير نودعهم. قربت من مالك ودارت يديها على رجليها. مالك انا غدا نمشي دابا، غدا غادي نرجع، تصبحي على خير والله يصبرك. منين ما لقات حتى رد من عند مالك اللي ساهيه في الفراغ، خرجت من الدار تابعه سمير ومشاو لدارهم. لطيفه موجهه كلام مع الملاك. ايوا يا الحبيبه، ربي بغاها ما عندك ما ديري، ولكن ما تخافيش، كاينه ميمتك الثانيه اللي هي انا، ربي شاهد عليا، عمري فرقتك على ولادي، ديما انتي وزين بحال بحال، حتى انتي دابا ربي يجيب لك الزمان وتمشي تبني عائلتك مع راجلك بحال زينب، والوقت كينسي. مريم قالت الام عمرها ما كتنسى اختي لطيفه، واخا دير عائلتها كتبقى الام حاجه مقدسه اللي ما كياخذ بلاصه حتى شي حد. المهم بنتي مالك صبري وكوني قويه، هانا ما تبغيش تشوفك هكا، حنا خاصنا نمشيو دابا، غدا ان شاء الله غادي نرجعوا. من بعد ما مشاو مريم والهام، دخل سعيد لعند مالك وعلى وجهه علامات الغضب، جلس مقابل معاها. اي شوفي انتيا، امك ماتت ومشات عند الله، ولكن ما يقولش لك عقلك باللي ما بقاش عندك اللي حكم فيك. من اليوم لطيفه هي امك، تمشي معاك وتجي معاك، ما ديري حتى شي حاجه بالاخبارها، واللي قالتها لك قول لها واخا وتنفذها بالحرف الواحد، سمعتي؟ مالك شافت فيه بكره. ماما ماتت اليوم ليلتها الاولى في القبر، اليوم ليلتي الاولى بلا بها في هاد الدار، وانت شنو حاجه كتقول ليا؟ واش ما في قلبكش الرحمه؟ واش موت ماما ما هدكش، ما حركش فيك حتى شعره؟ واش انت ماشي انسان؟ خلاتهم ومشات لبيتها، سدات الباب وجلست على الناموسيتها كتبكي. لطيفه قالت ليه ويلي على البنت، يلا النهار الاول ودسرات، اش هاد الطريقه اللي دوات معاك بيها؟ قليت الترابي، انا غادي نعاود ليها الترابي من الاول وجديد، غير بلاتي. سعيد قال لحمها كيضرها، اليوم في الصباح كتدور لي حدا الرجال بشعورها، ودابا كتهضر معايا بهاد الطريقه، انا غادي نوريها بحالهم اش كندير ليهم. جبت سعيد الحزام من سروالو واتجه لبيت بنته اللي يلاه دفنات ماماها، وبدا كيضرب فيها بكل ما فيه من قوه، بغضب وبقسوه وحقد، مستحيل يكون اب طبيعي. اما لطيفه اللي واقفه في الباب كتصنت لصرخاتها وعاجبها الحال، فرحانه، ما تنكرش باللي موت هناء فرحها بزاف وما حزنهاش، بالعكس من ديما كرهاها، من ديما باغا تكون هي المراه الوحيده في الدار، ودابا وقع اللي كانت كتمنى من شحال هادي. لطيفه بابتسامه ديال الثقه، من اليوم كلامي وريي وشواري هو اللي ساري في هاد الدار. خرج سعيد من الباب مخلي الحمالة كله زرق، كدمات وطابع الحزام مرسوم في مناطق مختلفة من جسمها، ولكن الألم اللي كتحس في جسدها
ما كيجيش حتى الربع منه الالم اللي كتحس به في قلبها وروحها. عند زينب اللي دخلت لبيتها والحزن في وجهها، جلست على الناموسيه وكتشوف في الفراغ، كتفكر في اختها في اشنو غتكون كدير دابا. فقت من سهوتها على صوته: يلا حيدي حوايجك وطلعي. قالت ليه: كيفاش؟ ما نقدرش دابا، ما عنديش المورار، راني حازنه على خالتي هناء. داري يدي على عنقها ودوا بنبره ديال الغضب: فاش نقول لك اعطيني حقي عطيه ليا وبزز منك، ولو تكون امك اللي ميته، سمعتي؟ علاش انا مخليك هنا غير على وديت هاد الشيء؟ قالت لي: واخا صافي، ما يكون غير خاطرك، غير طلق من عنقي، راك ضريتيني. بعد مرور اسبوع: ايه انتيا نوضي تصاوبي الغدا وخليني نتسكى. ملك قالت لها: ما قادراش والله، عافاك غير خليني. شنو هو؟ مزيان تبارك الله. قالت لك ما قاداش، وعلاش جالسه ليا هنا؟ ايه فينا هي لاله البنات زينب اللي كانت كتنوض تنصب الغدا وتخمل وتجفف، وانتي المعفونه بزز باش كتحركي. قالت لك ما قاداش، نوضي الله يمسخك. في هاد الاثناء دق الباب ديال الدار، فتحاتو ملاك ولقاتها خالتها مريم، عنقاتها وشمات فيها ريحتها اللي متشابهه بزاف لريحه ماماها. بنتي كيف بقيتي شويه؟ شنو هادشي اللي في وجهك؟ مالك كتخبي الكدمات اللي ناتجه على الضرب اللي كتلقاه من عند سعيد ولطيفه بالصباح والليل؟ لا والو خالتي، دخلي. مريم بقات كتشوف: عندي الحق في القرار اللي خديته. فينا هو باباك ولطيفه؟ بغيت ندوي معاهم. بابا خارج، ولكن خالتي لداخل، زيدي دخلي للصالون. من بعد دقائق قليله ادخل سعيد للدار وعلى وجهه الفرحه والسعاده. رحب بمريم وجلس مقابل معاهم. قالت ليه: سي سعيد، انا جيت لهنا بغيت نطلب منك واحد الطلب. قال لها: مرحبا لاله مريم، طلبي نشوف واش قاد عليه. بغيتك تسمح لمالك تجي تعيش معايا ونتكلف انا بها. مالك شافت فيها وتبسمات. قال لها: واش تسطيتي؟ انا غادي نصيفط بنتي تعيش معاك وفي دارك راجلك وولدك اللي تبارك الله راجل؟ انا بنتي ما تخرج من الدار الا دار راجلها، معززه مكرمه بحال اللي خرجت اختها. قالت ليه: ولكن حنا غادي نعتبروها بحال الهام، وغادا تعيش وسط منا وتكبر معانا، ومن هنيت تنقص عليكم المصروف حتى انت. لا اصلا مالك من دابا ما غاداش تعيش لا معايا ولا معاك. مالك قالت ليه: كيفاش؟ وفين انا غادي نعيش؟ قال: البارودي جارنا طلبك مني وانا وافقت، الاسبوع الجاي غديروا اللاكت وتمشي تعيشي معاه في دارو. كيفاش؟ ولكن البارودي راه صاحبك وولادو كبر مني. قال لها: ايوا مرات الله يرحمها، والسيد بغى يعاود يتزوج والسن ماشي مشكل، المهم راجل ما كيتعايبش. وانا قلت كلامي الاخر. ولالا مريم هانتيا حتى انتيا معروضه من دابا. لطيفه لقاتها بواحد زغريته: يوي مباركم سعود، السي البارودي الله يعمرها دار. مريم قالت ليه: واش تسطيتي؟ كيفاش غادي تزوج بنتك الراجل قدك؟ واش انت حمق؟ هنا وقف ووجه لها صبعو: شوفي انتيا، دخلتك لداري واحترمتك حيت انتي خالة البنت، وخمها ماتت وما بقات رابطه انا بك حتى شي علاقه، ولكن ما عندكش الحق تدخليه في مستقبل ولادي وتبغي لهم مصلحتهم اكثر مني. والبنت غادا تتزوج، هي غادا تتزوج، ودابا خرجي عليا من داري يلا. قالت ليه: سي سعيد عافاك غير سمعني. قالت لك خرجي عليا دابا. لطيفه وصليها للباب. مالك؟ قالت لها: خالتي، الدموع في عينيها. خالتي عافاك خالتي. سعيد شدها من دراعها: اجي نتيا لهنا. ما تخافيش مالك، ما تخافيش، ما غاديش نخليك وما غاديش نخليك تزوجي بواحد قد باك. قال لها: وديها في راسك، قابلي غير ولادك وما تدخليش ليا في ولادي. واش انا حياتي وانا كنربيهم مزيان غادا تجي نتيا تهدمي ليا التربيه الحسنه اللي بنيتها سنين هادي؟ لطيفه قالت لها: يلا اختي يلا نوريك الباب، ما تزيديش تعصبي ليا الراجل. اتجهت مريم للباب وهي ما قادراش تحيد عيناها من على ملاك اللي باين عليها الحزن والقهره. مريم ركبت في طوموبيلتها اللي كيسوقها الشيفور. يلا بحالنا. عند سعيد اللي غير خرجت مريم شنق عليها وبدا كيضرب فيها بكل قوه: واش باغا تشوهيني مع الجيران؟ واش باغا تتبعي امك؟ كيفاش جايه هادي تاخدك معاها؟ واش ما كتعرفيش شي حاجه سميتها الحرمه؟ واش بغيتي تمشي تعيشي مع رجال ما كتعرفيهمش وتدخليني انا لجهنم؟ مالك رغم العصا اللي كتاكل ساهيه غير في الفراغ، ما كتحسش بالالم حيت لحمها صافي مات.
كان عندها امل تخرجها خالتها من هاد الجهنم اللي عايشه فيها، ولكن تلاشى املها مع الطغيان ديال باها. قال لها يلا دخلي لبيتك، دوشي وقادي حالتك، الليله جاي السي البارودي يخطبك، يلا تحركي. مالك وقفات واتجهت لبيتها، تكات على ناموسيتها وشافت في السقف، دارت يدها على قلبها وتنفست بعمق. كان وعدك ماما، قريب غادي نتلاقاو، كان وعدك. في الطريق طوموبيل مريم اللي غادا بسرعه وهي كتبكي بحرقه، كتقلب على شي حل كيفاش تقدر تاخد مالك من ديك الدار، ولكن سعيد وقف لها في طريقها. وصلت للدار ودخلات، تلاقات بفدوى والهام اللي جالسين في الصالون. الهام وقفات وتمشات لعندها. ماما فينا هي مالك؟ يا قلتي غتجيبيها معك في يدك. فدوى نطقات. خالتي ياك لاباس، مالكي كتبكي؟ ما قدرتش نقنع باها، ما قدرتش نحافظ على الامانه ديال اختي، شنو غندير دابا يا ربي عاوني. الهام عنقاتها والدموع في عينيها. صافي ماما ما تبكيش، ان شاء الله غادي نلقاو الحل وما غاديش نتخلاو عليها. راه باها قال مستحيل يخرج بنته من دارو الا وهي عروسه ولا مكفنه. فدوى نطقات. مسكينه هاد البنت، دابا تزوج وتهنى من ديك الدار، وراه باها غادي يزوجها السيمانه الجايه براجل كبر من باها. الهام قالت لها كيفاش ويلي على كبر من باها؟ واش هذا حمق؟ ماما شنو بالك نعيطوا على البوليس؟ تسمع الصوت جاي من الدروج. محمد قال البوليس ما غيديروا والو حيت البنت ماشي قاصر. مريم جلسات ودايره يديها على راسها. اوف يا ربي عطيني شي حل يا ربي، بيلي شي حل قبل ما نسطى. وفي هاد الاثناء دخل من الباب الشي اللي خلاهم كلهم يتلفتوا ليه ويساو فيه مده قليله، وعاودوا شافوا في بعضياتهم. الهام قالت واش كتفكروا في داكشي اللي كنفكر فيه؟ محمد قال بهاد السرعه ربي بين لينا الحل. مريم تقاس بعض المرات الحل كيكون حدانا وحنا ما كنشوفوش. الياس حيد نضاضر من عينيه وكيشوف فيهم بعدم فهم. نقدر نعرف شنو واقع؟ فدوى بالصدمه. لا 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 ما يمكنش، الياس معاه؟ لا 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 ما نظنش. قالت لها الهام علاش ما يمكنش؟ اشنو فيها؟ الحاج قال ولدي الياس تبعنا انا ومامك للمكتب ديالي. قال لي واخا الحاج. في بلاصه اخرى غادي بطوموبيلته مكسيري حتى خرج من المدينه، دخل في غابه وغير وصل حدا واحد الديبو وقف، بركه الطوموبيل ونزل. في هاد الاثناء خرج من الديبو 4 ديال الرجال وفي ايديهم شي باليزات، حطوهم امامه. قرب هو وفتحهم، حط يديه في وسطها ودارها في سنانه. سمير قال مزيان، اذا حنا واجدين، واش باقي ما جاوش هادو؟ الراجل نطق، عيط البوس وقال بلي هما في الطريق، وقال لك ملي تكمل العمليه عيط ليه بغى يقول لك شي حاجه. قال لي واخا. تسمع صوت الطوموبيلات قراب، وقف مقابل معاهم. بركاو الطوموبيلات اللي خرجوا منهم 8 ديال الرجال، واحد منهم كبير في العمر. قرب من سمير. سي سمير واجد؟ قال لي كل شي حداك، شوف وعطينا الرأي ديالك. قرب الراجل من دوك الباليزات وقاس ديك البودرة البيضة اللي كاينه في وسطهم، عجباتو. دار حركة بيديه الرجال ديالو، الشي اللي خلاهم يجبدوا باليزات من طوموبيل ويجيبوهم لسمير اللي حلهم، ودار نظرة تقديرية للفلوس اللي وسطهم. قال لهم مزيان. الراجل قال يلا سربيو. تبادلوا الباليزات وكلها رجع لطوموبيلته كثيرة وغادين بحالهم في نفس البلاصة، وما بين الأشجار مخبي مع الموتور اللي مسلفه من عند صاحبه، على وجهه الابتسامة. مراد نطق كنت عارفك وكنت متأكد باللي انت مو خلويط. نرجعوا لدار الربيعي اللي واقفين في البيرو. الياس قال لهم لا ما يمكنش ولدي، ولكن ولدي على قبلي راك غادي دير خير كبير مع الله. محمد قال لي وحنا ولدي ما كنقولش لك غادي تعيش معاه حياتك كامله. شاف فيهم بعصبيه، ولكن كيفاش غادي نتخليو بنت مازال ما دارتش حتى 20 عام من عمرها تسمى مطلقه؟ قالت لي مطلقه ولدي احسن ما انها تزوج بواحد قد باها. عافاك ولدي فكر مزيان، راه غادي تخلي خالتك ترتاح في قبرها. قال لا ما كنظنش فكره مزيانه هذه. محمد قال لي ولكن قلت لكم لا هي لا، ما بغيتش. خلاهم وخرج من البيرو. مريم جلسات. ضاع الامل اللي كان باقي عندي، سمحي لي يا اختي ما قدرتش نحافظ على امانتك، سمحي لي. محمد قرب منها ودار يديه على كتفها. انتي درتي اللي في جهدك
وكلنا امرنا لله وهو غادي قادها من عنده. وفي هاد الاثناء تفتح عليهم الباب مره اخرى. من بعد مرور 5 ساعات وصلت 6 ديال العشيه، فتحات لطيفه الباب على ملاك ودخلات. ايه انتي باقا ناعسه؟ راه العريس جاي دابا. قالت لها اشنو بغيتيني ندير؟ شنو بغيتي؟ ايوا نوضي لبسي عليك وقادي حالتك. يلا هاكي هاد القفطان ديال زينب لبسيه. حطيتو لها على الناموسيه. انا غادا نحط اتاي وانتي لبسي عليك وخرجي، وفاش يجي ستي البارودي نعيط لك. يلا. خلاتها وخرجت من البيت. اما ملاك فناضت ولبسات عليها القفطان وجلست على الناموسيه. غير سمعت الباب كيدق وصوت البارودي وصل حتى لودنيها. طولات يديها لتحت المخده وجبدات كينات ديال انا من الراس اللي كانت كتستعمل منهم امها. جبدات تقريبا 12 حبه وبلعات ريقها. يا ربي تسمح ليا، يا ربي تسمح ليا، والله ما بقيت قادره نعيش هكا اكثر، والله ما بقيت قادره نبقى بعيده على ماما. داتهم في فمها وشربت عليهم الماء حتى بلعاتهم كلهم. غمضات عويناتها ونزلت دمعه حاره من عينيها، ولكن بسرعه رجعت ابتسمات حيت اخيرا غادا تهنى وترتاح من هذه الدنيا. رجعت عندها لطيفه وشداتها من دراعها ووقفاتها وبدات كتقاد لها في نقابها. اجي نقاد لك حالتك مزيان باش ما يرجعش البارودي في كلامه. عرفتي راه جاب لك الشكلاط والورد وجاب لك قوالب ديال السكر والحليب والفواكه. يلا زيدي خرجي. خرجتها مباشره للصالون فين جالس سعيد والبارودي في جنب بعضياتهم، على وجههم ابتسامه الفرح والسعاده، عكس احساس ملاك اللي بداها الم طفيف في المعده ديالها. سعيد قال مرحبا ابنتي، جلسي. البارودي مرحبا بلالة البنات. لطيفه قالت نهار كبير هذا السي البارودي، شرف لينا نتناسبوا معاك. قال لا انا اللي شرف ليا لالا ناخذ بنتكم المصونه، وكان وعدكم باللي غادي نعيشها ملكه ان شاء الله، واحسن من ولادي غادي يتهلاو فيها ويعاملوها بحال اختهم الصغيره. سعيد قال عارفين اللي كاين السي البارودي، انت هو مول الخير. ايوا السي البارودي ندويو دابا في الصح. قال لي مرحبا اخويا، غادي نعطيك 8000 درهم، اشنو بان ليك؟ قال لي ولكن على الاقل تمشي بحال اللي مشات اختها، ما تقلش من قيمتها. قال لي واخا ماشي مشكل، جاتك 10000 درهم ماشي خساره في لالا مالك. جبد بسطامو وجبد منه شيك كتب فيه مبلغ وعطاه ليه. هاك ها هو الشيك بالمبلغ باش تعرفني راني ناوي المعقول. سعيد في عينيه القلوبه من المبلغ اللي مكتوب. الله يكمل بالخير. في هاد الاثناء ملاك بدات كتحس بارتخاء، كتحس براسها قريبه تفقد وعيها. دقات قلبها انخفضوا، الصوره في عينيها ما بقات واضحه، كتجوف جوج كل واحد فيهم. الصوت كيتسمع بصدى كانها في الجبل. البارودي قال ولكن السي سعيد واش البنت موافقه؟ سعيد شاف فيه. انا هو اب العائله، يعني انا اي قرار انا اللي كنقررو، وطبعا انا ما عنديش البنات اللي غادي يقرروا. اذا الا وافقت انا حتى هي موافقه ياك بنتي؟ ملك كتشوف غير في الفراغ وعينيها كيتخمضوا. لطيفه قالت لها اي مالك راه باك كيدوي معاك. مالك اويلي تي مالك. في هاد الاثناء تدق الباب. انا غنمشي نفتح الباب. تمشات لطيفه جهه الباب وهنا لقات مريم ومعها 2 ديال الرجال. اشنو جيتي ديري هنا عاوتاني؟ مريم قالت لها بغينا ندويو مع سعيد. قالت لها سعيد مشغول، انتي عارفه اليوم عندنا الخطاب ومع داكشي اللي وقع الصباح ما كنظنش غادي يرحب بيك. قالت لها الخطاب بعدي ندخل، ما غاديش نخلي لكم بنت اختي ديروا فيها ما بغيتو، سمعتي؟ بعدي ليا من الطريق. دفعاتها ودخلات. اويلي شنو كديري نتيا، واش تسطيتي ولا شنو؟ دخلوا كلهم الصالون والصدمه على وجوههم فاش شافوا وجه البارودي وفارق السن اللي بيناتهم. سعيد شافهم وقف. اشنو كديري نتيا هنا، وشكون هاد الرجال؟ محمد نطق. السلام عليكم، انا محمد الزوج ديال مريم. قال واشنو جيتو كديروا هنايا عاود ثاني، ياك دوينا في الصباح؟ قالت لي جينا بغينا نزوجوا مالك لولدي الياس. البارودي وقف. كيفاش؟ ولكن انا راه خطيبها. قالت لي واش انت ما كتحشمش جاي تزوج بنت وانت كبر من باها؟ واش انت مريض؟ احترمي راسك لالا، انا راه بغيت نتزوج وباها هو اللي اقترح عليا بنته، يعني ما ديرش شي حاجه بلا موافقتها. لطيفه نطقات. شوفي لالا مريم، راه البنت والراجل تخطبوا وحتى مصداق راه عطاه لينا، ها هو الشيك. مريم شافت الشيك. حنا غادي نعطيوكم الدوبل ديال هاد الصداق اللي عطاك هو. سعيد شاف لطيفه وعلى حجبانو. لا سمحوا لي، الكلمه هي كل شيء. هنا دوا محمد.
غادي نعطيوك 3 ديال المليون. لطيفه قالت ليه وسعيد. البارودي قال له سعيد قول شي حاجه. قال لهم لا لا ما نقدرش، سمحوا لي. هنا تدخل الياس وهو يقول غادي نعطيك 5 ديال المليون. في هذه اللحظه ترسمت ابتسامه كبيره على شفايف سعيد اللي قلبه كيرفرف بالفرحه. السي البارودي اسمح لينا ولكن المقربين اولى، وهي ما غاداش تلقى بحال ولد خالتها. قال لي انت ماشي راجل وما عندكش الكلمه وطماح، من اليوم ما تبقى تعرفني ولا نعرفك، سمعتي؟ قال لي واخا يلا سير الله يعاون. لطيفه هنا طقات وهي تطلق واحد الزغروته وقالت لهم مبروك الله يكمل بالخير. مريم ابتسمت وتلفتات عند ملاك. ملاك مبروك عليك، غدا ناخدك معايا. مالك ما لقات حتى شي رد من عندها، عينها تقريبا مسدودين كتحاول تنفس ولكن ما قادراش. مالك يا مالك بنتي مالكي؟ تلفتت لعندهم. البنت ماشي في الوعي ديالها. مالك كتسمع صوت بعيد والصوره ما واضحاش، عارفه بلي هذه خالتها ولكن ما فاهماش شنو واقع حولها، حتى حسات براسها تهزات في حضن ديال شي حد. كتحاول تشوف ليه في وجهه وتعرف شكون، ولكن ما كيبان ليها والو من غير الكحوليه اللي عرفتها ديال اللحيه وريحه البارفان الرجوليه اللي استنشقاتها وابتسمات. سعيد قال اشنو كديروا فين غاديين بيها؟ محمد قال ليه للسبيطار. واش ما كتشوف البنت راه سخفانه؟ قال لها خليها ها لطيفه تشومها غير البصله وتولي مزيانه. محمد بقى كيطلع وينزل فيه. باز والله تا باز، انا بنتي كتضرب غير رجليها كانت تخلع وناخذها للطبيب بسرعه باش ما تكونش تهرسات، وانت البنت فاقده وعيها وكتقول لي البصله. حسبي الله ونعم الوكيل. فتحت مريم الباب وخرج الياس هز ملاك ومتجه للطوموبيل ديالو بسرعه. في الجهه المقابله واقفه في الكوزينه زينب كتصاوب العشاء حتى كتبان لها باب دارهم تفتحات وخرج منها شي حد اللي حامل اختها. مالك شنو واقع؟ خرجت من الكوزينه كتجري وفتحت الباب ومشات لعندهم. اشنو واقع هنا؟ ما الملك؟ شي حد يجاوبني. لطيفه شافتها. زينب ويلي مالكي خارجه بقندورتك، سير رجعي لدارك، حنا غادي نمشيو للسبيطار مع هاد مالك ونرجعوا بالزربه، ما عندهاش شي حاجه غير سخفات الفشوش الخاوي وصافي. دار الياس مالك في الطوموبيل وطلعت جنبها مريم وطلع هو بلاصه السائق وفي جنبه باباه وكسيره ومتجه للاقرب سبيطار. اما سعيد ولطيفه فتبعوهم غير في الطاكسي. زينب اللي كتشوف طوموبيله الياس وهي مخلوعه على مالك، واخا اللي دارت فيها ما غاداش تنكر باللي اختها عزيزه عليها وما بغاش يوقع لها شي حاجه. فاقت من سهوتها على صوت جاي من وراها، تلفتات وهي مخلوعه، قرب منها وشدها من دراعها. اشنو كديري نتيا هنا؟ شنو هاد الحاله اللي خارجه بها؟ انا شفت غير مالك سخفانه وما حسيتش براسي حتى لقيت راسي هنايا. قال سبقيني للدار بالزربه، اخر مره باقا تخرجي بهاد الحاله، سمعتي؟ بلا ما تجاوبو رجعت للدار كتجري. اما هو فتبعها حتى وقفوا صوت مراد، تلفت لعنده ووقف كيتسناه يوصل. مراد قال ليه وفين نسيبي؟ سمير نطق ها حنا، كيف انت مزيان؟ الحمد لله بخير، بغيت ندوي معاك في شي حاجه. قال لي هضر الله يسمعنا خبر الخير، انا كنسمح. لا خويا ماشي حدا الناس، بغيت ندويو بوحدنا. سمير باستغراب واخا اجي معايا للدار. اتجهوا للدار بجوجهم ودخلوا للصالون. زينب دير لنا شي كاس ديال اتاي. مراد قال ليه لا ما يحتاج، انا ما غاديش نتعطل، المهم انا بغيت نخدم معاك. سمير قاد الجلسه ديالو. تخدم معايا؟ فاش؟ قال لي في داكشي اللي كتخدم فيه انت، راه تبعتك اليوم وشفتك فاش خدام. فهاد اللحظه سمير وقف. كيفاش تبعتيني؟ واش انت تسطيتي؟ قال لي ها هي دا غادي تسمعك مراتك، خلي هادشي بيناتنا حسن. علاش تبعتيني؟ ما فهمتش، اشنو بغيتي؟ مراد تقاد في الجلسه. بغيت نولي بحالك، حتى انا نشري داري ونشري طوموبيلتي ونتزوج باللي كنبغيها، وخدمتك هي الحاجه الوحيده اللي غادا دير ليا هادشي. انا سمير بقى كيشوف فيه هو حاس بالغضب. اوف اشنو درتي يا مراد؟ اشنو درتي؟ راه الا عرفوك شفتينا يقدروا يقتلوك. انا ما بغيتش نتقتل، انا بغيت نخدم معاكم، وهذا الشيء علاش انت غادي تعاوني ولا؟ قال ليه ولا شنو؟ واش كتهددني؟ مراد وقف. لا انا بغيت غير نخدم، هذا الشيء اللي طالب منك.
سمير بدا كيحك في لحيته. واخا انا نفكر شنو ندير ونرد عليك. قال لي واخا ولكن ما تعطلش عليا. من بعد ما خرج مراد جات زينب شاده الصينيه في يديها كتقلب على مراد وما لقاتوش. قالت لي فين مراد؟ انا صوبت اتاي. قال اشربيه انتي تفو على السلعه ديال الزبل، من نهار عرفتكم وانا اللور. ووقف مشى لبيتو. زينب بدات كدوي مع راسها. اوف اشنو واقع عاوتاني. نمشيو للكلينيك، واقفين في غرفه الانتظار كيتسناو في الطبيب اللي يخرج يقول لهم شنو واقع. من بعد تقريبا ساعه خرج الطبيب والفرمليه. مشات عنده مريم. دكتور قولي لنا شنو واقع، فين مالك؟ قال لها البنت خدات جرعات زائده من الكينات ديال الم الراس، وهذا الشيء اللي سبب ليها بما يسمى بالتسمم الدوائي. ومزيان ملي جبتوها في الوقت، اما كنا غادي نكونوا في نتائج ماشي مزيانه. درنا لها غسيل المعده ودابا راه مازال فاقده وعي ديالها، دقيق وغادا تنوض. قالت ليه الحمد لله الحمد لله والشكر لله، شكرا بزاف. قال لها الحمد لله على سلامتها. انطق محمد الحمد لله. الطبيب قال لهم ورا في هذه الحاله اللي هي حاله ديال الانتحار خبرنا البوليس باش يجيو يشوفوها ويدويو معاها ويعرفوا علاش دارت هكا. تدخل سعيد. كيفاش يسولوها؟ علاش غادي يسولوها؟ صافي غير تفيق غادي نمشيو بحالنا من هنا. الياس متجاهل كلام سعيد. صافي واخا دكتور شكرا. ومشى الطبيب. مريم هنا نطقات انا غادي ندخل نشوفها. قال لها لا انا اللي غادي ندخل نشوفها، بغيت نشوف بنتي كيف بقات. خنزرات فيه. تشوفها كيف بقات؟ راه هي هنا بسببك، بسبب الشيء اللي كنتي معيشها فيه، بسبب قرارك بتهديم حياتها وتزوجها بواحد كبر من باها. انا غادي ندخل عندها. سعيد ما قدرش يدوي باش ما يبدلوش الراي ديالهم في صداقها. صافي واخا غير دخلي انت يا حماتها، يعني بمثابه امها. الياس قال لها الوليد انا خاصني نمشي، عندي عشاء عمل مع راجل مهم، دابا عرفت باللي هي مزيانه وبخير نقدر نمشي. قالت لي واخا ولدي غير سيروا انت وباك، انا غدا نبات معاه هنا، غدا نعيط لكم ونقول لكم اشنو كاين. محمد قال لها واخا صافي بيناتنا التليفون، واذا احتاجيتي لاي حاجه لا انت ولا مالك قوليها لينا. يلا السلام عليكم والله يجيب الشفاء. خرجوا الياس ومحمد من الكلينيك، اما مريم فدخلات عند مالك، اما سعيد ولطيفه بقاو جالسين حتى بعضياتهم. لطيفه قالت ليه هاد مريم عندها الفلوس تبارك الله ياك؟ قال لها حمقى هادي، شكون هذا اللي غيعطي 5 ديال المليون في وحده بحال مالك؟ قالت ليه ايوا دبر راسها، المهم حنا نشدو الفلوس راه عندناش لا ما يدار بيهم. قال لها وياه غير ياخدها حتى انا ما عندي ما ندير بيها، نتهنى مع راساتي ونستمتع بفليساتي. عند مريم اللي جلست جنب مالك دارت يديها على شعرها وابتسمت بالتاسف. علاش درتي هكا في راسك بنتي؟ علاش استغنيتي على حياتك بهذه السهوله؟ مالك بدات كتفتح عينيها ببطء، حاسه بدوار والم في راسها. اي راسي شنو كندير انا هنا؟ مالك الحبيبه ديالي الحمد لله على سلامتك. بدات كتفكر فاشنو وقع، كتسترجع محاولتها بالانتحار اللي كيف ما لاحظت باءت بالفشل. بدات كتبكي بحرقه. اوف يا ربي علاش اعتقتوني؟ علاش؟ واش حتى باش نقتل راسي ما نجحتش فيها؟ علاش يا ربي علاش؟ مريم بدورها كتبكي. سكتي يا مالك بنتي ما تقوليش هكا، علاش استغنيتي على روحك؟ علاش بغيتي تمشي وتخلينا؟ قالت لها واش خالتي هذه عيشه غدا نبقى فيها؟ كيفاش غدا نقدر نعيش مع راجل قد با؟ كيفاش غدا نسمح ليه يتقرب مني؟ هذه غير مجرد كنفكر فيها كنشمئز من راسي، كنبغي نحماق، كنبغي نموت ونتهنى. خليوني نموت ونرتاح عافاكم. قالت لها لا راه وقعت شي حاجه بغيت نقولها ليك، انا متاكده باللي غادا تفرحك. شنو هي هاد الحاجه؟ واش باقا شي حاجه تقدر تفرحني؟ قلت لها انا خطبتك من باك الولدي الصغير ولدي الياس. قلت لها كيفاش؟ شكون الياس؟ واش بابا وافق؟ كيفاش غنديرو؟ قالت لها وافق وتفاهمنا على كل شيء، حتى داك الشيباني مشى بحالاته، يعني من دابا غادا تعيشي معايا في داري، غادا تكوني قريبه مني وبعيده على باك ومراتو. مالك في هاد اللحظه ما عرفت راسها واش تفرح ولا تبكي. تفرح حيت غادا تمشي بحالها من ديك الدار وغادا تكون قريبه من الامراه اللي بنفس ريحه ماماها، ولا تبكي حيت غادا تتزوج بواحد ما كتبغيش وما كتعرفوش وما كتعرفي عليه حتى شي حاجه من غير سميتو الياس.
بعد مرور اسبوع مد ليه ساك صغير هو كيشوف فيه بشوفه ديال التحضير. سمير قال ليه مع 8 غادي يجي من وراها في الشارع اللي قلت لك، غتاخد الموتور اللي عطيتك وتمشي بلا ما تقولها لحتى شي حد. وكيف ما قلت لك هو ما كيبغيش اللي يتعطل عليه. غادي يعطيك الفلوس 6500 درهم، غادي تجيبها ليا والحصه ديالك انا غادي نعطيها ليك. مراد قال لي شكرا بزاف سمير، حيت تقتي بيا، صافي ما تخممش، كون هاني، كلشي غادي يكون في سريه تامه، وحتى الصاك غادي نوصلوا ليه في الوقت المحدد. وشكرا مره اخرى حتى على الموتور. سمير بقى كيشوف فيه، راه بزز باش قبل الباترون، حيت ما كيبغيش يخدم معاه شي حد غريب. ووافق غير حيت انا ضمنتك، فاذا مشيتي حتى درتي ها ولا ها غادي تخرج عليا وعليك، سمعتي؟ قال ليه لا ما تخممش. خرج مراد ومشى سمير للكوزينه، لقى زينب كتصاوب الغدا. قالت ليه غادي تمشي معايا في العشيه ياك؟ قال عندي ما يتقضى، ما مساليش لداك الشيء. ولكن راه عرس اختي، ما جاتش راجلي ما يمشيش، بان واخا غير ساعه ديال العشاء وصافي. سمير نطق بالجهد، قلت لك عندي ما يتقضى. زينب رخات شفايفها، صافي واخا اسمح ليا، بلا عريقه هو كيشوف فيها. صافي واخا غادي نجي نتعشى معاكم، المهم سير بيحط لي الغدا، راه جاني الجوع وخاصني نخرج. ترسمت ابتسامه على وجهها. واخا هي دابا من بعد ساعتين في المنزل المقابل، جالسه على الناموسيه في بيتها، لابسه قفطانها الجوهره ونقابها اللي في نفس اللون، كتحرك رجليها بتوتر. اليوم غادا تولي مرأة وماشي بنت، غادا تبدل حياتها لحياة أخرى. هي بدورها ما عرفاش واش غتبدل حياتها الأحسن أو الأسوأ. دق عليها الباب وعطات الإذن بالدخول. دخلت بغوب في الغوز مع النقاب من عينها، عرفت شكون هي. دورت وجهها للفراغ وسهات. قالت لها اختي مالك؟ قربت منها وجلست في الأرض ودايره يديها على ركبيها. بغيت نكون معاك ونفرح معاك في نهارك. مالك ما جاوبتهاش. سمحي لي، اعطيني فرصه اخرى نرجعوا علاقتنا كيف ما كانت. بغيت نوليو خواتات ونعاودوا اسرارنا لبعضياتنا. بغيت نقول لك شنو عندي ونعاود لك مشاكلي وتنصحيني، عافاك اختي. مالك قالت لها اسرارنا؟ في نظرك واش نقدر نعاود نقول لك شي حاجه من اسراري؟ قالت لها عارفه صعيب وصعيب بزاف، ولكن ماشي مستحيل، شويه بشويه غادي يرجع كل شيء كيف ما كان. عارفه راسي غلط، عارفه راسي انا السبب، ولكن شنو ذنبي حيت بغيت نبعد من هذا الدار ومن بابا ومن ماما ومن الحاله اللي عايشين فيها كلنا. مالك قالت لها ما كنظنش غدا نقدر نسمح لك. وقفات وعطاتها بالظهر. انا حامله مالك تلفتات ببطء، لقاتها دايره يديها على كرشها. واش بصح انتي حامله؟ زين بالدموع في عينيها. انتي هي اول وحده قلتها ليك، وفاش عرفت طحتي لي انتي الاولى في بالي. قربات عندها وهزات يديها وحطاتها على كرشها. سمعي ولدي كيسول واش غادا تبقاي مخاصمه مع ماما ديما؟ عافاك اختي سمحي ليا، عافاك سمحي ليا. مالك بدون شعور عنقاتها. مبروك عليك اختي، فرحت ليك، الله يثبت حملك. وقبل ما يكملوا فرحتهم تفتح عليهم الباب ودخلت لطيفه. يلا وجدوا راسكم، راه العريس وعائلته جاو وجابوا معاهم حتى العدول، انا خارجه 10 دقائق وخرجوا حتى نتوما من ورايا. مالك قالت لها واخا. تفكرات ماماها في هذه اللحظه، ما كرهات تكون كانت هي هنا، تكون في عرسها وتفرح معاها، تقولها شنو غادي دير وهي مخرجاها لعند راجلها. الدموع في عينيها، ما حسات براسها حتى تحطات يد على دراعها. زينب قالت لها انا مشوقه نشوف العريس، واش نتيا كتعرفيه؟ مالك مسحات بصبيعتها الدموع اللي تجمعوا لها في عينيها. لا ما كنعرفوش، اول مره غنشوفو. من بعد ربع ساعه خرجوا للصالون، لقاو النساء ديال العائلتين مجموعين. جات مريم والهام سلموا على مالك وجلسات وسطهم. اما الياس فجالس مع الرجال في البيت الاخر، وفي جنبهم العدول. لحد الان مازال حتى شي حد ما شاف وجه الاخر. عطى العدول لإلياس يسيني وسينا حتى سعيد، وجاب الكتاب المالك تمضي اللي بلعت ريقها وعلات عينيها في خالتها واختها اللي بجوجهم حركوا راسهم كتشجع عليها باش تمضي على عقد زواجها. غير مضات وخدا سعيد الكتاب. بداو الزغاريت في الدار وكل شي كيبارك الملاك، وفي البيت الاخر المباركات الموجهه لإلياس اللي ما حسش بالفرحه نهائيا والسعاده اللي كيحس بها اي عريس، ومتوتر وما عارفش واش هادشي اللي كيدير فيه هو الصحيح ولا لا. وصل وقت العشاء وحطوه. في هذه الاثناء دخل سمير اللي سلم على سعيد والياس وبارك ليهم.
جلس في جنبهم وعيني على تليفونه كيتسنى من مراد التاكيد على تسليم الامانه واستلام المقابل. عند مراد اللي جالس على موطورو شاد في يديه الساك. مازال تقريبا 5 دقائق باش يجي صاحب الامانه. ما قدرش يتحكم في الفضول ديالو. الشيء اللي خلاه يفتح الساك لقى بودره في الابيض مفرقه في قطع من البلاستيك. فتح واحده منهم بدقه باش ما يقيسش البلاستيك. حط صبعه فيها ودارها في نيفو. استنشقها وحس بديك البودره طلعت ليه حتى لدماغه. شداتو العطسه وما بغاش يعطس باش ما ينزلش داك الشيء. حس باحساس غريب كأن جسمه كله انتعش. سمع صوت طوموبيلات. رد البلاستيك للساك من بعد ما سدها. خرج عنده الشخص اللي داير كأنه بوديغارد. عطاه مبلغ ديال الفلوس وخدا من عنده الساك بدون ما يقول حتى شي كلمه ورجع لطوموبيلته. اما مراد فحس بالنشوه في جسمه وفرحان حيت خدمه سهله وعارف باللي غادي يستمتع فيها بزاف. ركب في موطورو ورجع بسرعه للدار. عند ملاك اللي في الوقت اللي بداو الاخرين كيتعشاو رجعت لبيتها باش تلبس عليها الغوب البيضاء. بدلات حتى نقابها بواحد في الابيض وجلست كتسنى فيهم يجيو لعندها باش تخرج وتقصد دار خالتها مع راجلها. فهاد الاثناء تدق الباب ودخلت الهام اللي قربت منها وضحك على وجهها. تبارك الله جيتي فنه بزاف. كتحمقي ما شاء الله عليك. سعدات خويا بوحده غزاله بحالك. ملك قالت لها شكرا بزاف الهام. كان التوتر باين عليها. الهام عنقاتها. ما تخافيش كلشي غادي يكون مزيان. كان وعدك باللي غادي نعوضك على كل ما فات. غادي تكوني بحال اختي اللي ما عنديش. غادي نخرجوا ونضحكوا ونسافروا ونتساراو وغادي تكوني في دارك مرتاحه وفرحانه واللي بغيتها توصل حتى لعندك. مالك حست بالفرحه وسط قلبها. ما قادرش تقبل باللي بصح هادشي اللي قالت الهام تقدر تعيشو بصح. فهاد الاثناء دخلت لطيفه. يلا يلا راه عريس كيتسناك في الطوموبيل يلا سربي. الهام قالت مالك يلا نمشيو. خرجوا من البيت وخرجت من الدار وتلفتت لاخر مره. ما بان حتى شي حد خرج من دارها حتى شي حد ما سلم عليها وودعها. تنهدات وطلعت في الطوموبيل اللور. بان لها شخص جالس جهه السائق. ما تلفتت عنده نهائيا وما نطقت بحتى شي كلمه. اما الهام فجلست في القدام جنب خوها ومريم ومحمد مشاو في سيارتهم. انطلق الياس والصمت في السياره حيت الهام دخلت في النوم. عند سمير اللي خرج من الدار وشاد في يديه التليفون مدوز الاتصال مراد اللي ما كيجاوبش. اوف فين مشى هذا غادي يخرج علينا كاملين. حتى سمع صوتها من وراه. تلفت لعندها وقطع الاتصال. سمير تعشيتي؟ قال شنو مازال انتيا كديري هنا سيري للدار يلا. قلت ليه واخا انا غادا دابا. فهاد الاثناء وقف موطور جنب سمير ونزل منه مراد. فينا صاحبي واش هاد الوقت كله تعطلتي فيه راه بزاف عييت من نعيط لك علاش ما كتجاوبنيش؟ مراد قال ليه ورا كنت صايق ما عنديش كيف ندير. جمد المبلغ من الكوفر ديال الموتور وعطاه ليه. ها امانتك. سمير حسبهم مزيان شد 500 درهم ومدها ليه. هاك هادي ديالك. قال لي 500 درهم سهله مهله. ملي تكون شي حاجه اخرى بحال هكا غير قولها ليا. قال لي واخا يلا سير دابا وسد فمك سمعتي. قال لي كون هانيه احسن سيب في الدنيا. دخل مراد للدار مشى نيشان البيت وتسكى على الناموسيه كي ابتسم بمكر. اما سمير فدخل دارو واتجه للبيت اللي عنده مسدود. فتحو بالسوارت ودخل عاود سد الباب بالساروت. اما زينب فشافته دخل داك البيت وقربات منه وحطت ودنيها على الباب كتصنت. ما سمعت والو. الفضول قاتلها باغا تعرف شنو عنده لداخل. حتى فتح الباب ولقاها كتصنت عليه. سمير شنق عليها وعينيه حمرين. اشنو نتيا كديري هنا واش كتجسسي عليا؟ اشنو بغيتي ندير فيك دابا نقتلك؟ لا اسمح لي انا بغيت غير نشوفك واش مزيان وصافي. تفاح حتى تحت الارض. اخر مره نشوفك قربتي لهاد الجهه سمعتي. المره الجايه غادي نتفاهم معاك مزيان. لقيتيني دابا عندي شي شغال وما مساليش ليك. واتجه نيشان للباب. زينب وقفات. فين غادي؟ سمير تلفت لعندها. كيفاش فين غادي؟ واش غتبقاي تدخلي ليا في حياتي وتحسب لك بلي نسيت داكشي اللي درتي؟ درقي عيا زلافتك قبل ما نوعى تمك. زينب بلعت ريقها ودارت يدها على كرشها حيت حسات بألم طفيف من الدفعه. صافي واخا اسمح لي. خلاها وخرج من الدار. اما هي دخلت لبيتها ونعسات على ظهرها فوق الناموسيه ديالها. بدات كتحرك يدها على كرشها وهي مبتسمه. في نظرك ولدي باباك غادي يبدل تعامله معايا الاحسن. النهار غنقول ليه بلي انا حامله ولا غادي يبزز عليا نحيدك حيت ديجا قال لي بلي مستحيل نكون انا ام لولادو.
مسافة الطريق وصلت الطوموبيل طنجة، وهذه أول مرة عند مالك تخرج من مدينتها اللي هي القصر الكبير. تنفست بعمق، هواءها زوين، وابتسمات بالشعور اللي حسات به، حيت أول مرة غتحس براسها ما عندهاش قيود. خرجت من الطوموبيل، ومن بعد ثواني خرجت من وراها إلهام. أما إلياس فدمر الطوموبيل ومشى. مريم نزلت من الطوموبيل اللي وراهم. مرحبا وألف مرحبا ببنتي وعروستي، فين هو إلياس؟ إلهام قالت لها، قال بلي غادي يمشي يتلاقى بسماعيل، بغى يعطيه شي حاجة. محمد نطق، ايوا دخلوا دابا، ها هو دابا يجي. فتحوا الباب وبانت فدوى وبنتها الصغيرة جالسين. مريم مشات عندها باستغراب وغضب. فدوى، ياك قلت لك تلاقاي لينا بالحليب والتمر في الباب، فينا هما؟ قالت لها اوف نسيت، كنت مشغولة مع أميرة، زعما بنتها. مريم قالت ايوا باز، والله حتى باز، نوضي سلمي عليها ورحبي بها يلا. فدوى بالنفخة، اوف واخا، وقفات ومشات لعندهم. السلام، مرحبا بك، انا فدوى مرات خو الياس الكبير، وانتي هي فكريني بسميتك. ملك قالت لها ملك، سميتي ملك، متشرفين. علاش ما جيتيش لاس؟ لا ما عنديش مع صداع بزاف، واكثريه دوك المدينات والحومات الشعبيه، نو ما عنديش معاهم بزاف، غير سمحي ليا. الهام قالت لها شنو كتقولي نتيا؟ نسيتي بلي حتى نتيا جيتي من حومه شعبيه؟ فكريني في سميتها. فدوى نزرات فيها ودارت موجهها كلامها لملك. ملك، ما غاديش تبيني لنا وجهك، بغيت نشوفك. قالت لها واخا. حيدت النقاب وبينت وجهها. فدوى تصدمات ملي شافتها، ما كانتش متوقعه تكون بهذا الجمال. مشرفين، المهم نخليك غدا نمشي نعس بنتي. قالت لها واخا تصبحي على خير. مريم بقات، بنتي مالك اجي تشوفي بيتك وترتاحي شويه فيه. طلعوا للطبقه الثانيه وفتحوا الباب اللي ما صدقش بيت انما جناح. مقسوم البيت نعاس ودريسينغ، ميني صالون فيه كنابي وتلفازه، ثلاجه صغيره وحمام مجهز. عجبها الجناح بزاف، وفرحات حيت غادا تدوز اغلب وقيتها في غرفه بهذا الجمال والاناقه. المهم بنتي، انا غدا نخليك دابا ديري دوش ولا ارتاحي وتسناي حتى يجي الياس. المهم الثلاجه راها عامره، الا جاك الجوع انا غدا لبيتي، وإلا احتاجيتي لشي حاجه عيطي ليا. قالت لها واخا خالتي، شكرا بزاف. من بعد ما خرجت مريم وسدت عليها الباب، وقفات مالك وبدات كتجول في الغرفه بدهشه واعجاب. وصلت للثلاجه وفتحاتها وجبدت المشربات منه ورجعت لناموسيتها. جلست وبقات كتشوف في الفراغ. من بعد ثواني على هاد الحاله سهاد وتفكرات باباها خوها، تفكرات بزاف ديال المواقف من موت امها وضرب باباها بدون رحمه، تهديد مراد ليها وتعنيفها فاش ما كديرش داكشي اللي بغا. قلبها تزير عليها، فستانها الطويل متقل عليها، نقابها قاطع نفسها في الغرفة اللي قاع شراجمها مسدودين. كتشوف في الباب وكتسنى فيه يدخل، كتفكر كلام ماماها فاش قالت لها راجلك هو اللي حيد لك نقابك. قلبها قرب يوقف، يديها كيرشفو وكتحرك رجليها من التوتر، رغم انها مازال حاسه بخوف من دارهم، الا ان دابا تزاد لها خوف جديد في قلبها. الخوف اللي تركب ليها من الكلام اللي سمعت من عند نساء ديال العائله على هاد الليله، من خوف والم وقسوه وحتى العنف اللي يقدر يطبقوا الراجل على مرته فاش ما كترضيش في السرير. باغا تشوف وجهه وتعرف شكون هذا اللي غادا تكمل معاه حياتها كامله. باغا تعرف شكون هذا اللي ما عرفتش واش غادي يكمل على مبدا باباها وخوها ويزيد من كرهها الرجال، او غادي يبدل نظرتها للحياه ويحببها فيها. دقيق وتفتح الباب، غمضت عينيها وكتحاول ما تشوفش فيه. كتسمع صوت خطواته اللي كتقرب منها، الشي اللي خلى نبضات قلبها يتسارعوا اكثر، حتى حسات به واقف امامها على يديه وقربهم من عندها. وقبل ما يوصلهم ليها بعدت منه ودارت يديها بجوج على وجهها. ما تضربنيش، ما درت والو والله ما تضربنيش. قال لها ما تخافيش، ما غاديش ناديك. مالك سمعت صوته الرجولي، حست بأمان غريب، كأنها أول مرة غادة تسمع صوت راجل. علت عينها فيه بشوية، وهنا عرفت باللي سمير ماشي هو أجمل واحد كيف ما كان كيحساب ليها. صدمات فاش شافت ملامحه السوداء الرجولية، صوته الخشن، ابتسامته الساحرة اللي بينت سنانه الناصعة. حسات بقلبها كينبض بسرعة، ولكن هاد المرة ماشي بالخوف، إنما إعجاب بالشخص اللي كتشوف قبالتها، أو بالأحرى إعجابها بزوجها.
فقت من سهوتها على صوته اللي خلاها تبلع عريقها وتقاد في جلستها. واش انتي بخير؟ مالك وقفات؟ اه لا باس. المهم يمكن خاصنا نتعرفوا ياك، انا الياس في عمري 32 سنه. قلبها قريب يخرج من بلاصتو مع كل حرف كينطقو. متشرفين. وانا مالك في عمري 19 عام. متشرفين. ابتسامه خلات عينيه يتغمضوا. المهم بغيت نقول لك ما تتوتريش، انتي نعسي هنا مرتاحه وانا غادي نعس في الكنابي، يعني ما تخافيش، ما غادي يوقع بيناتنا والو. غادي يدوزوا هاد شهرين وغادي نساليو زواجنا بدون مشاكل باش باباك ما يعاودش ياخدك، وغادي تعيشي هنا مع خالتك ولاد خالتك في سلام. كنظن بلي الوالده قالت لك كل شيء، يعني بلا ما ندوي في التفاصيل. المهم حسبيني بحال خوك، اي حاجه احتاجيتيها قوليها ليا صافي. كلامه ما كانش كلام عادي بالنسبه لملاك، انما سط البارد تخوى عليها وفيقها من احلامها. حسات بوجعها تزنق. حمدة الله حيت النقاب غادي يمنع عليه يشوف حميرة حنيكاتها، الشي اللي غادي يبين خجالها. ما عرفتش شنو تقول لا شنو تجاوب. من بعد ما استوعبت شنو قال ليها حرقات راسها بمعنى عندك الحق، شكرا. قال صافي اذا نعسي ارتاحي، راه عييتي اليوم، انا غادي ندخل ندير دوش خفيف وغادي نعس لهيه. قالت ليه واخا بصحه. من بعد ما دخل هو للدوش خدات هي لافاليز ديالها ومشات للدريسينغ، جبدات بيجامتها ووقفات مقابله المرايه، حيدت نقابها وسهات في لاغوب اللي لابسه. كنت كنظن بلي هاد الليله غادي تبدل كل شيء، كان كيحسب ليا بلي زواجي حقيقي وغادي نعيش كامرة مزوجه بحالي بحال كاع البنات. انما صدق بلي هو غير بطل نقذني من التعناف اللي كنت كنعيش فيه، لا اقل ولا اكثر. كنت كنظن بلي راجلي غادي يحيد ليا نقابي وحيد ليا لاغوب ويلمس ليا وجهي ويشكر في جمالي، ولكن للاسف الوضع ماشي كيف ما كنت متوقعه. هذا هو زهري، ما عندي ما ندير. هكا حسن ما انني كنت مزوجه بداك الشارف ونبقى في دربنا حياتي كلها. لبست بيجامتها وطلقت شعرها ورجعت لناموسيتها. تكات وهنا سمعت التليفون ديالو كيصوني، وحيت هي ما عندهاش التليفون عرفت بلي هذا ديال الياس. في الاول ما عرفتش الموضوع اهتمام، ولكن الصونيت ما توقفش، الشيء اللي خلاها تنوض باش تجاوب وتقول بلي الياس في وضع ما كيسمحش ليه انه يتكلم. بدات تقلب على التليفون اللي لقاته محطوط جنب التلفازه، لقات اسم عبير. توترات وما عرفتش واش تجاوب ولا لا. فهاد الاثناء قطعت عبير، ومن بعد وصل ميساج اللي بان في الشاشه، وبدون قصد قرات الميساج اللي مكتوب واللي كان عباره على: واش بصح هادشي اللي سمعته الياس؟ جاوبني عافاك، راني غادي نتسطى بالبكا. واش بصح تزوجتي؟ واش خليتيني انا اللي ما دوزناش القليل انا وياك ومشيتي تزوجتي بوحده ما كتعرفهاش من ديك المدينه ومن ديك الحومه الدنيئه؟ الياس جاوبني عافاك، قول لي بلي هادشي كذوب قبل ما ندير شي حاجه في راسي عافاك. مالك دارتي يدها على فمها من الصدمه. كيفاش الشخص اللي تزوج بها ولو بالكذوب في حياه وحده اخرى اللي كيبغيها وكتبغيه بيناتهم حب كبير؟ فقت من سهوته على صوته اللي جاي من وراها. مالك تلفتات ولقاتو بالبينوار ديال الحمام مغطي جسمه الا القليل من صدره اللي عليه قطرات ديال الماء اللي نازله من شعره المبلل بالعطريقه وهي ساهيه في جماله. التليفون كان كيصوني باصرار وكنت باغا نقول باللي انت. الياس والاول مره غادي يشوف وجهها، تصدم في ملامحها اللي مخبيه ورا نقابها، عينيها الكبار، شعرها الاسود، شفايفها المنفوخه، حنيكاتها الغوز بالخجل، حتى من جسمها المنحوت، الشي اللي خلاه يستغفر الله وينعل شيطانه في نفسه. واخا صافي ماشي مشكل. قالت لها بصح تدوش، المهم انا غادي الناس. قالت صبحي على خير. اما الياس غير لبس عليه بيجامته وجلس على الكنابي مستعد باش ينعس. صون عليه التليفون بنبره غريبه، جاوب من بعد ما تردد: الو. اوف صافي واخا انا جاي دابا. ناض الياس للدريسينغ وخرج وهو لابس عليه السيرفات في الاسود، ومن بعد خرج من البيت. اما ملاك فناعسه على ظهرها وكتشوف السقف، وكلمه الياس على اللعبه ديال زواجهم كتردد في ودنيها. بقات على هاد الحال حتى دات عينيها ودخلت في نوم عميق كانها ايام ما غمضتش عينيها. عند الياس اللي خرج من الدار خدا طوموبيلته كسيره للعنوان اللي قال ليه الشخص اللي دوا معاه في التليفون. وصل المكان واللي عباره على بواط، وقف في الباب وبالعريقو رجليه ما باغينش يدخلوا. تفكر الايام اللي كان كيبات فيها في بلايص بحال هكا كل ليله،
الايام اللي ما كانش عارف عباده الله وكان كل همه يعيش الحياه بدون ما يفكر في الاخره. استغفر الله، اللي عارف نيته علاش جا لهنا ودخل. بنات ما لابسين والو، ملابسهم مثيره وكيشطحوا، وهو كيحاول يغض البصر ديالو باش ما يشوف حتى شي وحده، حتى وصل للبارمان. السلام، عيطتي عليا دابا؟ فين هي؟ البارمان اشار للطاوله في جنب البواط. راه هي خديتها ليه. شربات بزاف وما بغاش توقف، راه تقريبا ماشي في الوعي ديالها. خديت التليفون ديالها واتصلت باخر نمره، عيطت عليها. مشى عندها الياس وقف اونفاس معاها، كانت شاده كاس في يديها وكتبكي بحرقه. عبير علت عينيها فيه. جيتي؟ كنت عارفك ما غاداش تخليني، كنت عارفك غادي تجي، ما غتخلينيش بوحدي. نوضي يلا نوصلك للدار. لا لا لا، ما بغيتش نمشي، اجي جلس حدايا، بغيت ندوي معاك في شي حاجه ضروريه. شدها من دراعها ووقفها. قلت لك يلا نوصلك. اوف صافي واخا. خرج من البواط وجلسها في طوموبيلته، طلع بلاصه السائق وديمارا. عيط على السكرتيره ديالها وطلب منها العنوان ديال الدار ديال عبير، حيت ما عرفاش فين كاينه. من بعد ما عطاتها ليه كسيره الوجهه ديالو وهو غير ساكت. اما عبير متكيه راسها على الزاجه ومبتسمه، حيت قدرت تخليه يجي لعندها. في ليل دخلته. من بعد مسافه ديال الطريق وصل، نزل ومشى لعندها، نزلها وهي كتسماين من اثار الكحول. يلا دخلي. عبير قربت منه ودارت راسها على صدره. دخل معايا. بعد منها. عبير ما تزيديش تعصبيني، قلت لك دخلي. ولكن انا جاتها الدوخه وسخفات على حضنه. عبير نوضي عبير. اوف، ليله ديال الزفت هادي. هزها وطلعها للدار، فتح الباب بالساروت اللي جبدهم من الصاك ديالها. دخلها للدار وبقى كيقلب في الدار على الغرفه اللي غادي يحطها فيها، حتى لقى بيت النعاس حطها على الناموسيه. عارف باللي ما وقعش لك شي حاجه غير الشراب، نخليك ترتاحي دابا، المهم انا غادي. قلب الوجهه ديالو واتجه جهه الباب حتى وقفوا صوتها. عبير اللي كانت غير كتمثل باللي سخفانه. الياس وقفات وتمشات لعندو. واش بصح تزوجتي؟ تلفت لعندها. بصح، علاش؟ نزلت دمعه من عينيها. ولكن علاش ماشي انا؟ علاش ما بغيتينيش؟ علاش الياس؟ عطيني سبب واحد. انتي عارفه بلي علاقتنا رجعت مستحيله من بعد داكشي اللي وقع. يعني باقي عاقل على شنو كان بيناتنا ياك؟ ما نسيتيش فاش كنتي ديالي وكنت ديالك؟ ما نسيتيش بلي انت هو الشخص اللي خديتي ليا كل ما عندي؟ انت اللي خديتي شرفي وخليتيني بوحدي. انا اختاريت داك القرار حيت. قال لها حيت شنو داك القرار اللي خديتيه هو اللي دمرك ودمرني حتى انا. ما كاين حتى شي سبب اللي يخليك ديري هكاك. في داك النهار كرهتك وما بقيت قادر نشوف لك في وجهك. رجعت لبلادي وسمحت في قرايتي ورجعت غير باش ما نبقاش حداك. قالت ليه كنا صغار الياس، ما تخليناش ندموا على داك الغلط الصغير اللي درتو شحال هادي. اعطيني فرصه اخرى وكان وعدك غدا نعوضك على كل شيء، نوليو لحياتنا اللي كنا عايشينها انا وياك واسماعيل. واش باقي عاقل كيفاش كنا كندوزو كل ليله مع بعضياتنا، كل نهار في بواط في شكل، وكل نهايه الاسبوع كنمشيو للمدينه في شكل. كيفاش كنا كنشدو الطريق ونشعلو الموسيقى، كنا فرحانين بزاف. قال انا تبدلت بزاف ومستحيل نرجع للغلط وندير نفس الغلط اللي درت شحال هادي. تبت وتقربت من الله واختاريت حياتي اللي كنشوفها هي الحياة الصحيحة اللي راضياني وكترضي حتى الله. كل ليلة كنصلي وكندعي ربي يسمح لي ويغفر لي على اي حاجة درتها من قبل، وما عمرني غادي نرجع لديك الحياة الغالطة وطريق الشيطان اللي كنا غادين فيها. خلاه وخرج من الدار. اما عبير فجلسات وبقات كضرب يديها على الارض، حاسه بقلبها كيتحرق. 7 سنين وهي كتبغي الياس وعمرها فكرت باللي غادي يكون ديال شي حد اخر من غيرها. سمعت الدقان في الباب ووقفات ومشات بسرعه وهي كتمسح في دموعها. الياس كنت عارفه باللي غادي تندم. الياس فتحت الباب وتفاجات فاش شافته. اسماعيل، شنو كدير هنا في هاد الساعه؟ قال لها كنت دايز حتى الدار وبان ليا الياس خارج من دارك، جاني الفضول بغيت نعرف شنو كان كيدير هنا. عابر خلات الباب مفتوح ودخلت لداخل، جلست على السداري ودارت ايديها على راسها. تزوج اسماعيل، تزوج وخلاني غدا نسطى، كنبغيه بزاف وعمرني نقدر ننساه. اسماعيل جا وجلس حداها ودار يديه على كتفها. ما كتنسايش حينتي ما باغاش تنساي، كنخاف تضيعي اللي كيبغيك وانتي تابعه اللي كتبغي. قالت لي انا بغيته هو، ما بغيت حتى شي حد من غيره، انا كنبغيه وانا عارفه هو حتى هو كيبغيني. انا اللي غلطت شحال هادي ودابا كنخلص في الغلط ديالي.
قالش من غلط؟ ما فهمتش. ياك هو اللي خلاكم مشى؟ عابر في هاد اللحظه وقفات. والو عافاك اسماعيل، بغيت نبقى بوحدي واخا تمشي. اسماعيل وقف وبالعريقو. واخا عابر، واخا هانا غادي. خرج من دارها وركب في طوموبيلته كثيره الاقرب بار. دخل وطلب الشراب اللي بقى كيشرب فيه حتى الصباح، واخا كيبغي ينساها، ولكن كل كاس كيفكروا فيها اكثر واكثر. نمشيو عند الياس اللي وصل للدار ودخل مباشره لبيته. قرب من ناموسيته وبانت ليه ناعسه مبتسمه والشعر نازل على وجهها. تبسم لا اراديا من براءتها وفرح حيت بزواجه بها خلاها تنعس في امان، الشي اللي كانت محرومه منه. اصبحنا واصبح الملك لله. فتح عينيه وهو حاس بسعب في جسمه والم قوي في راسه. وقف وشاف في الناموسيه ما لقاهاش. دخل دار دوش خفيف ولبس عليه جينز وقميجه باش يمشي للشركه. نزل للطبقه الاولى وبانوا ليه ماماه وباباه ملك والهام جالسين على الطبله ديال الفطور اونفاس مع الكرسي ديالو. جالسه ملك اللي بحجابها ولابسه قفطان خفيف. الياس نطق: صباح الخير. محمد قال ليه: صباح الخير ولدي، اجي جلس. مريم: ولدي نعستي مزيان؟ مال وجهك شاحب؟ بنتي ليا ماشي هو هذاك. لا والو الوالده، غير راسي دارني شي شويه. مالك؟ قالت ليه: ياك لاباس؟ واش نصوب لك شي حاجه؟ علا عينو فيها. لا غير تاحي، ما بغيت والو دابا، شويه وغيفوتني. تكلمات الهام: خويا شنو بالك نخرجوا انا ومالك اليوم، ندوروا شويه ونديروا شويه ديال الشوبينغ ونشريو داكشي اللي ناقصنا؟ قال: واخا. جبد كارت من بزطامو ومدها لمالك، هاكي هادي والكود ديري 2030. مالك كاقات كتشوف فيه: شنو هادي؟ وشنو غادا ندير بها؟ قال: هادي كارت فيزا، شري كاع داكشي اللي خاصك وخلصي بها، وقبل ما ننسى شري حتى تليفون. قالت ليه: لا بلاش انا ما محتاجه حتى شي حاجه دابا. الهام شدات الكارت من عند خوها: اريها ليا انا، غنوريك شنو غنديرو بها. تسمع صوت جاي من الدروج. فدوى نطقات: اوه ما كتعرفيش شنو هي كارت فيزا؟ تصدمت. واش باقي شي حد في هذا الوقت كيستعمل الاسبيس؟ مريم قالت لها: فدوى. خرجت فيها عينيها. امين طق: صباح الخير عليكم. محمد قال لي: صباح الخير. جلسوا تفطروا. لا انا خارج انا وعائلتي نتفطروا على برا، اصلا كيبان ليا بديتوا الفطور وعمرات عليكم الدنيا ولينا زايدين ناقصين حتى من بلاصتي عمرات. مالك بلعت ريقها وقفات: واش هادي بلاصتك؟ اسمح لي ما كنتش عارفه. الياس خنزر فيها: مالك رجعي قلتي في بلاصتك. جلست بدون ما تتكلم، الشي اللي خلى امين ومراته يخرجوا من الفيلا وهما على اعصابهم. فدوى اللي حاسه براسها ما بقاتش محط الاهتمام، انما كان غير مرغوب بها. كتشعل نار الحقد في قلب امين تجاه خوه وعائلته باكملها. من بعد ما سالوا فطور مشى الياس للشركه. اما الهام ومالك طلعوا للبيت لبسوا حوايجهم باش يخرجوا في ظرف ساعه. كانوا واجدين، خرجوا من الفيلا وركبوا في سيارتهم اللي كيسوقها الشيفور ديال العائله. مسافه ديال الطريق ووصلوا للمول، واللي تصدمت مالك ملي شافته من حجمه والمنظر ديالو، وحتى انه فيه مختلف الماركات، كل شيء موجود فيه. حال فمها في كاع الملابس والمجوهرات، حتى وصلوا للمحل اللي فيه ملابس المحجبات ديال تركيا. اختاروا بزاف ديال الحويجات من مختلف الالوان مع طالونات وصنادل، احذيه وسيكان. بداو كيقيسوا في جو من الضحك واللعب، جو من الفرحه اللي اول مره غادا تحس مالك به، اول مره غادا ترسم على وجهها ضحكه نابعه من قلبها. من بعد ما سالوا خرجوا من المحل واتجهوا للكافي اللي موجوده في المول. طلبوا كافي لكل وحده فيهم، ومن بعد بقاو مجمعين في اشياء مختلفه حتى وصلوا للموضوع ديال القرايه. تكلمت الهام: انا هاد العام عندي الاول في لافاك، الصراحه تهنيت شويه من الضغط ديال القرايه، كنت مزيره بزاف وبابا كان باغيني نجيب نقطه مزيانه، ما كنتش كنخرج من بيتي. الحمد لله قدرت نجيب الباك بنقطه مزيانه. انا كنت باغا نمشي نكمل قرايتي في شي مدرسه عليا، ولكن بابا قال لي نرتاح شويه هاد العام وحتى العام الجاي ان شاء الله ونمشي. مالك تنهدات وبقات كتشوف فيها: سعداتك والله، عندك والديك اللي باغينك تقراي ويشوفوك في رتبه كبيره، ماشي بحالي انا. بابا خرجني من القرايه على بكري، ضيع لي مستقبلي وضيع السنوات اللي قضيتهم وانا دايره كل ما في جهدي باش نكون شي حاجه كبيره في المستقبل. الهام دارت يدها على يد مالك: شنو بالك نقولوا لإلياس يشوف كيفاش تقدر ترجعي تقراي؟
مالك هنا وسعات عينيها. بصح واش زعما نقدر نرجع نقرا شي نهار؟ كنظن ما يمكنش حيت دابا كبرت. قالت لها ضروري ما يكون شي حل، ما تخافيش، ان شاء الله غادا ترجعي تقراي ونبقاو نمشيو انا وياك، حيت انا كاع ما عندي شي صاحبتي اللي نمشيو ونجي معاها للقرايه. مالك بفرحه وامل. يا ربي يا ربي، هذه الحاجه اللي كنطلبها ليل ونهار، انني نرجع لقرايتي يا ربي. الهام بدات كترحد في بلاصتها. ويلي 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 قلبي، شوفي شكون قلبي غادي يسكت، دوري غير بشويه. شوفي هذاك اللي لابس قميجه زرقاء، شفتيه؟ مالك دارته وهي مخضوضه؟ مالو؟ شكون هذاك؟ صاحب الياس هذاك سميتو اسماعيل. عرفتي فاش كنشوفو قلبي كيبغي يخرج من بلاصتو. شوفي عندك تقولها لخويا، هادشي غير بيني وبينك، صافي اعتبريه سر بيناتنا. مالك بقات كضحك. ما تخافيش، كوني هانيه، قولي كتبغيه. قالت لها يا اختي ما عرفتش واش هذا نسميوه حب ولا شي حاجه اخرى، ولكن فاش كنشوفو كيوقف بيا الوقت، كيبدا يبان ليا كيتمشى بالعرض البطيء، صورته ديما بين عينيا، تخيلي حتى منين كنعس كنحلم به. قالت لها ايوا شوفي راه جاي متجه لعندنا ولا غير كيبان ليا. فهاد اللحظه وقف اسماعيل. الهام سلام، شفتك من بعيد وقلت نسلم عليك. قالت لي سلام اسماعيل، كيف انت؟ بخير مزيان؟ كي غادا امورك؟ غبورات هادي. قال لها غير مع الشغال وصافي، المهم نخليك دابا نمشي لعند الدراري كيتسناو فيا، يلا بسلامه عليك. قالت لي بسلامه. من بعد ما مشى ناري كنحس بقلبي غادي يخرج، ما بيناش فيا ياك. مالك غير كتشوف فيها، وهي الصراحه باينه فيك كتفيبري، ولكن ماشي بزاف. غير كنضحك معاك. لا ما بيناش، تبارك الله راكي مثبته ومرزنا. قلت لها اوف ما بقيتش قادره نبقى هكا. لا يلا نمشيو اختي، يلا نمشيو. قالت لها واخا يلا. خرجوا من المول ومشاو لجهه البحر كيتمشاو. عند زينب اللي فقت من النعاس على الم في كرشها، الم قوي ما قادرش تستحملو. جلست وبدات كتنفس بعمق على امل انه يختفي، ولكن بدون جدوى. وقفات وما قدرش تمشى، جلسات والالم غير ما كيزيد. بدات كتغوت. اي شنو هادشي؟ عتقوني سمير عتقوني. سمير اللي كان جالس في الصالون سمع صراخه وجا عندها. شنو واقع؟ مالك؟ عندي الحريق في كرشي بزاف، ما بغاش يوقف. قال لها جلسي دابا يحيد. كنقول لك الحريق بزاف عافاك، عتقني. قلت لك نعسي على ظهرك وغادي يحيد الحريق، وبلا الغوات ديالك راني كنتفرج في الكره. عطاها بالظهر واتجه للمخرج ديال الغرفه، حتى سمع صوت اصطدام على الارض. تلفت بالعرض البطيء ولقاها ممدده على الارض وفاقده الوعي ديالها. بدا كيعيط عليها بسميتها مره وجوج وثلاثه، ولكن ما كتجاوبوش. من بعد ما تاكد باللي بصح فقدت الوعي ديالها، ماشي باغا تير انتباهه، جرى لعندها وبدا كيضرب في وجهها ولكن بدون فائده. حاول يهزها على الناموسيه وهنا تصدم فاش بان ليه الدم في الارض بالعريقه وما عرفوش منين جاي. الشيء اللي خلاه يهزها في حضنه ويخرج من الدار بسرعه، داها وحطها اللور في الطوموبيل وركب هو وكسيره لاقرب مستشفى. دخل المستعجلات وجلس هو في غرفه الانتظار كيتسنى في شي حد يقول ليه الوضع ديالها. من بعد تقريبا شي نص ساعه خرج عنده الطبيب وعلى وجهه علامات الاسف. سمير غير شافو مشى عنده. سي الطبيب شنو واقع؟ قال ليه الزوجه ديالك كانت في اول حملها، وكنظن باللي مرات بضغوطات جسديه ونفسيه صعيبه، هادشي اللي خلاها للاسف دير اجهاض وتخسر الجنين ديالها. سمير في هاد الاثناء كيسمع صوت الطبيب بعيد كانه في قاع البير، ما عرفش اشنو يقول ولا شنو يدير. واش يحزن حيت خسر ولده جزء منه، ولا يفرح حيت زينب ماشي هي الام اللي باغيها لولادو؟ الطبيب قال سي سمير واش انت بخير؟ بلا عريق وشاف فيه بعينيه. مزيان. واش نقدر نشوفها؟ قال لي تقدر. المهم انا غادي نصيفط لك مع الممرضه الدواء اللي خاصه تتبعو والفيتامينات اللي غادي يعطيوها القوه. سمير حرك راسو ودخل عند زينب اللي لقاها مدوره راسها للحيط. قرب لعندها وطل يشوفها واش حاله عويناتها ولا مغمضاهم. لقاها حاله عينيها وكتشوف في الفراغ. قال لها واش انتي مزيانه؟ ما سمع من عندها حتى شي رد. زينب كندوي معاك، واش كضرك شي حاجه؟ تلفتات لعندو. كضرني. دارت يدها على قلبها.
كضرني هاد البلاصه، واش عندك ليا شي حل؟ عندك شي دواء نستعملو باش ما يبقاش هاد الالم؟ واش انت مزيان دابا؟ مرتاح دابا؟ فرحان؟ ارتحيتي حتى طيحتي ليا ولدك ولا بنتك اللي كان في كرشي؟ كنتمنى يكون وقع داكشي اللي كنتي كتسمنى، حيت انت من النهار الاول قلتي لي مستحيل تكوني انت هي ام لولادي. سمير كلامها دخل سيف في قلبه، حس براسو هو المسؤول على قتل ولده. قال لها المهم انا دابا غادي نخليك ترتاحي، نمشي نسول الطبيب امتى نقدروا نمشيو للدار. خرج من غرفتها وسد الباب من وراها، تسكى على الباب وغمض عينيه يتنفس بعمق، واتجه لعند الطبيب باش يسولوا على فوقاش يقدروا يمشيو. والطبيب قال له باللي يقدروا يمشيو اليوم حيت زين ما عندهاش شي اضرار في صحتها. نمشيو للشركه وبالضبط عند امين اللي جالس في البيرو داير رجليه فوق المكتب وكيدوي في التليفون. حتى انا توحشتك الحبيبه ديالي، واخا نتلاقاو هاد الليله. عارفك كبيده غتمتعيني، حتى انا توحشتك وتوحش نخرج من الدار ونبدل الجو، حيت ديك الشارفه اللي عندي رجعت كتعصبني. فهاد الاثناء تفتح الباب ودخل الياس. المهم صافي من بعد ندويو، يلا واخا صافي بسلامه. قطع لابيل وحط التليفون. قال له ايوا سي الياس، نهار كبير هذا ملي جيتي للبيرو ديالي. الياس جلس على الكرسي وشاف فيه بعينيه. اشنو كان هادشي ديال الصباح؟ قال لي شنو؟ ما فهمتش اشنو وقع الصباح؟ كنتي كتقول بلاصتك ما بلاصتك وكترمي اللوم على بنت خالتك. امين بدا كيضحك. بنت خالتي؟ شكون هاد بنت خالتي؟ انا ما عنديش خالتي اصلا. كتقصد مراتك؟ ما قلت والو عادي. قال لي كنتمنى تكون هذيك اول واخر مره تدوي معاها بهذيك الطريقه، المره الجايه غادي تلقاني انا قبالتك، سمعتي؟ امين خنزر فيه. اشنو هاد الطريقه اللي كدوي بها مع خوك الكبير؟ جالس كتهدد فيا؟ شنو كيحسب لك راسك؟ الياس وقف. انا قلت لك اللي عندي والسلام عليكم، وخرج من المكتب. امين ضرب يده على المكتب وانطق. قريب غادي يجي داك النهار اللي ردك فيه لبلاصتك، غير صبر عليا بلاتي. الياس غير خرج من المكتب ديال امين اتجه للبيرو ديالو، سد الباب وجلس كيشوف في الوثائق وكيقرا فيهم حتى بانت ليه جايه متجهه لعندو. دخلات وسدات الباب من وراها، قربت منه، اما هو فما علاش عينو فيها. الياس بغيت ندوي معاك. قال لها عبير الا كانت شي حاجه في الخدمه مرحبا، شي حاجه من غير الخدمه ما عندناش علاش ندويو فيها. الياس انا وانت بيناتنا شحال من حاجه نقدروا ندويو فيها من غير الخدمه، بحال حبنا الكبير مثلا. قال لها حبنا؟ واش ما بغيتيش تفهمي باللي حبنا مات شحال هادي؟ واش انتي حمقى ولا شنو؟ قربات منه ودارت ايديها بجوج على وجهه. انا كنت غادي نكون ماما ولدك، كيفاش قدرتي تنساني بهاد السرعه؟ الياس وقف ودفع وعينيه رجع بيضهم احمر. كنتي عابر ما بقيتيش. عاودت قربت منه عنقاتو. نقدروا نجربوا من جديد، نقدر نعاود نعطيك ولد ولا بنت اللي كنتي باغي وكتحلم به. قبل 5 سنوات في امريكا، ليله من ليالي ديسمبر الشتويه، جالسين في بواط كيف عادتهم، شربوا المخدرات على انواعها واشكالها. اسماعيل نطق. انا جاني النعاس غادي نمشي، عابر نوصلك معايا؟ قالت ليه لا انا مازال سهرانه هنا شويه، غير سير انت. قال لها واخا على خاطرك، انا غادي تصبحي على خير. الياس تهلا حتى الغداء ان شاء الله. قال لي تصبح على خير. غير خرج اسماعيل، قربت عبير عند الياس وعنقاته، بدات كتبوس فيه من وجهه وحتى هو معنقها وكيبوس فيها من راسها. قالت لي اخيرا مشى، ما كيبغيش يعيق براسو، واخا الصراحه ما عرفتش علاش ما بغيتيش تقولها ليه. شحال غادي نبقاو مخبعين عليه علاقتنا؟ راه دازت عامين دابا وما بغيتيش تصارحوا. الياس قال لها ماشي دابا عابر حتى يوصل الوقت وغادي نقولوها ليه، المهم نوض يلا نمشيو. قالت لي واخا حبيبه يلا، اصلا حتى انا توحشتك بزاف. خرجوا من الملهى واتجهوا لدار الياس بجوجهم، قضاو ليله كلها مع بعضياتهم بحال كل ليله. في الصباح حس الياس بعبير وهي كترد في الطواليط، مشى يشوفها ولقاها صفرة وما قادرش توقف داك الردان والدنيا كتدور بها. عبير واش انتي بخير؟ ناخدوك لعند الطبيب؟ وقفات وقربات لعندو. انا مزيانه، لا بلاش، غير حاسه بالدوخه وصافي. وقبل ما تكمل كلامها سخفات في حضنه، هزها الياس وجرى بها الاقرب سبيطار. من بعد ما عينها الطبيب خرج لعندو في الغرفه ديال الانتظار وخبروا باللي راها حامله.
عابر حاملة منه، ما عرفش واش يفرح ولا لا. صراحة هو فرح بزاف حيت عابر كيبغيها، هي اول حب في حياته، وما قادرش يفرح حيت والديه ما غاديش يعجبهم الحال بالعلاقة الغير شرعية اللي دارها، وما غاديش يتقبلوا حتى عابر وسطهم حيت ما كتناسبش حالتهم. من بعد دقائق اللي استوعب فيهم حمل عابر دخل عندها، لقاها مغمضة عينيها والدمعة نازلة على خدها. حياتي كيف كتحسي دابا؟ بخير؟ ما لقى من عندها حتى شي جواب. عابر مالك؟ شافت فيه عينيها دابلين من الحزن. طبيب قال لي بلي انا حامله. واش قالها لك حتى انت؟ شد لها في يديها. حياتي قالها لي وانا فرحان، غادي نكونوا عائله زوينه. دورت وجهها لجهه اخرى. ما بغيتوش يا الياس، ما بغيتش هاد الحمل، شد لي رونديفو، بغيت ندير كيرطاج. الكيرطاج في امريكا مسموح في الاشهر الاولى من الحمل. قال لها عبير شنو كتقولي؟ كيفاش اجهاض؟ طبعا لا، ما غاديش نخليك تقتلي الولد. شوفي غادي نخرجوا من هنا وغادي ندويو مزيان وكل شيء غادي يكون بخير. جلس بجنبها ودار يديه على شعرها. غادي نتزوجوا ونربيو ولدنا ولا بنتنا وسطنا، كنوعدك كل شيء غادي يكون مزيان. متفقين؟ عبير واش متفقين؟ حركات عبير راسها بآه. في نفس النهار خرجت من السبيطار ومشاو للدار ديال إلياس، نعس في ناموسيتو وعطاها الفيتامينات اللي وصف لها الطبيب. دخل البيت الاخر وعيط لمو، عاود لها على عابر وباللي باغي يتزوج بها. في الاول رفضات بسبب انهم مازالين صغار، ولكن ملي عرفات باللي هي حامله وافقات وطلبت زواجهم في اسرع وقت باش يصلح الغلط ديالهم. إلياس فرح بزاف ملي وافقات مريم، وفرح اكثر فاش عرف باللي هي اللي غادا تتكلف باخبار الاب ديالو اللي ما قدرش يواجهه. ما قدرش يقولها لعابير وقرر باش يديرها لها مفاجأة كبيرة وتعجبها باش تخرجها من المود اللي هي فيه. بدا كيوجد وغزاغ بالمطعم اللي كيعجبها، ومن بعد اسبوع كان لبس عليه كوستيم وشرا خاتم الماس كبير باش يطلب منها الزواج. صيفط لها ميساج باش تجي للمطعم داك النهار، وفجات تصدمات من المنظر. فقط هما الاثنين موجودين وراجل كيعزف على الكمان. دخلت وهي كتمشى بشويه، وصلت لعنده والدموع في عينيها. قرب منها وشد لها في يديها وقال لها الحبيبه ديالي، عامين وحنا مع بعضياتنا، دابا جا الوقت باش نديرو سميه لعلاقتنا. انتي عارفه باللي كنبغيك وبغيت نكون معك حياتي كلها. قرب منها ودار يديه على كرشها. بغيت نكونوا انا وياك ولدنا ولا بنتنا. جبد بواطه من جيبو ونزل على ركابيه هو ينطق. عابر تزوجي بيا؟ عابر بقات غير كتشوف. إلياس حتى انا كنبغيك بزاف، وانت عارف انت هو الانسان الوحيد في حياتي. قابله نتزوج بك، ولكن بغيت نقول لك شي حاجه قبل. انا درت يدها على كرشها، انا درت الاجهاض. وهنا بدات كتبكي. ما قدرتش يا الياس، ما قدرتش، ما بغيتش نحمل من دابا وانا في هاد السن. انا يلا بديت قرايتي وعندي احلام وامل كبيره، هاد الحمل غادي يجعل حياتي مدمره. الياس وقف وقرب منها. شنو درتي؟ ما فهمتش. قلت ليه مشيت عند الطبيب وقلت لهم باللي بغيت ندير اجهاض، وحيت الحمل في الشهر الاول عطاوني كينه شربتها وطاح بسهوله. الياس بلا عريق وضحك بصدمه. طاح بسهوله؟ كتقولي فيها بهاد البساطه؟ واش عرفتي شنو درتي ولا لا؟ واش عرفتي باللي قتلتي روح؟ رمى ديك البواطه ديال الخاتم في الارض حتى تشقات. نسي اي حاجه قلتها لك دابا، ونسي حتى علاقتنا، سمعتي؟ من اليوم حنا اصدقاء فقط. سالينا. اعطاها بالطار ومشى. حاولت عابر مرارا وتكرارا تواصل معاه، ولكن هو كان رافض. ما بقاش حامل يشوف حتى وجهها. من بعد سنه ملي شاف باللي عابر ما بغاش تراجع على علاقتهم، قرر باش يخليها ويرجع للمغرب. الياس قال لها خرجي عليا. قلت لك خرجي، واش ما كتسمعيش؟ خرجت عابر وهي كتمسح الدموع من عينيها. عند سمير اللي نزل الكافيتيريا ديال المستشفى وبدا كيفكر لمده طويله حتى وصل الوقت باش يخرج زينب من السبيطار. مشى للغرفه ديالها وعاونها باش توقف وتلبس حوايجها. باين عليها انها حاسه بالم شديد في حوضها. حملها في حضنه وخرج بها من السبيطار وهي في صدمه. كيفاش سمير تصرف هكا؟ حطها في طوموبيل وركب في البلاصه ديال السائق وانطلق، والابتسامه على وجهه، الابتسامه اللي ما شافتها زينب من قبل عرسهم. حتى وصلوا للدار
فتح الباب ودخلوا بجوج. زين مشات نيشا للكوزينه، قال لها هوب هوب، فين غدا؟ شنو محتاجه؟ قالت لها غدا نصوب لك العشاء. لا لا بلاش، غير سيري انتيا للبيت ترتاحي، انا غادي نوجد لك العشاء. اشنو تشهيتي تعشاي اليوم؟ بقات واقفه وغير حاله فمها وكتشوف فيه. شنو واقع؟ علاش كتعاملني هكا؟ قرب منها ودار يديه على وجهها. فكرت مزيان وخديت قرار، غادي نبدل معاملتي معاك، غادي نكونوا كزوج وزوجه ديال بصح. ابتداء من اليوم غادي ننسى كل ما فات، وغادي نعاملك معامله اللي كتستحقيها. زينب حست بفرحه كبيره. واش بصح سمير كدوي بصح؟ زعما ما كتفلاش عليا؟ فرحتيني والله، ما مطيقه بلي هذا هو انت. شدها من ظهرها وجرها لعندو وطبع قبل على جبهتها. يلا سيري ترتاحي. عند ملك اللي جالسه في بيتها على صلايتها من بعد ما صلات العشاء، علات يديها وبدات كدعي من الله يسهل عليها ويدخل الفرحه في حياتها. فهاد الاثناء دخل الياس اللي عاد جا من الخدمه، شافها كتصلي والابتسامه لا اراديا خرجت من فمه. فرحت بنت خالته شاده طريق الله، غير شافها وقفات. انطق، الله يتقبل منك. شافت فيه وابتسمت وهي حاسه بالخجل. شكرا، انا غنمشي نوجد لك الماء السخون. هو باستغراب، الماء السخون؟ علاش؟ قالت ليه باش نغسل لك رجليك. بقى كيشوف فيها، قرب منها وابتسم ليها، دار يدي على دراعها وحركهم بلطف. ملاك، انساي شنو كنتي كديري في ديك الدار، انتي دابا هنا. الماء السخون الا بغيتو غنديرو لراسي، حاشا واش نخليك تغسلي ليا رجليا. ودابا يلا نزلو باش نتعشاو، راه كيتسناو فينا غير حنا. مالك فرحت بزاف من الكلام اللي قال لها الياس. نزلوا بجوج وتجمعوا على الطابله ديال العشاء، كلهم جاو من الضحك والفرحه العائليه، الشيء اللي خلى ملاك تتامل فيهم واحد بواحد وتشوف طريقه تعاملهم مع بعضياتهم. فرحانه حيت ربي كتب عليها تجمع مع هاد العائله. من بعد ما سلاو العشاء وقف امير وطلب منهم الاذن حيت غادي يخرج بسبب انه عنده عشاء عمل خاص، الشيء اللي خلى فدوى تحس بالغضب تجاهه حيت ديما كتشك في اللقاءات الليليه ديال العمل بسبب ان الياس ما كيديرهمش. من بعد ما سلاو العشاء مشاو جلسوا في الصالون وتجمعوا، بقاو كيهضروا في مواضيع مختلفه حتى تكلمت الهام. الياس، مالك بغات ترجع تقرا؟ قال لها هي الاولى، غدا نعيط على واحد صاحبي مدير ديال النيابه العامه نقول له شنو نقدروا نديروا في هذه الحاله. محمد قال مزيانه بنتي، الله يوفقك، ودخلي حتى تعلمي اللغات بحال الانجليزيه الفرنسيه، وعلاش لا تخدمي معنا في الشركه في المستقبل. مريم قالت لها الله يوفقك يا بنتي. مالك بقات كتشوف فيهم. شكرا بزاف، والله لا انا حشمانه منكم، ما عرفتش شنو درت في حياتي باش ربي جازاني بيكم، شحال ما دويت ما غاديش نوفيكم حقكم، شكرا بزاف. الياس بقى كيشوف فيها، كان وعدك باللي غادي نعوضك على اي حاجه خايبه عشتيها من قبل. من بعد مده طلعوا لبيوتهم ودخلت للدريسينغ وبدات كتقلب في حوايجها على شنو تلبس. ما لقاتش بيجاماتها وقنيد راسها، وهنا تصدمات حتى فتحت الباب ديال الخزانه ولقات ملابس النوم جميله ومثيره. شنو هادشي؟ فين هما حوايجي؟ شدت التليفون وعيطت على الهام حيت ما قدرتش تخرج حدا الياس اللي جالس كيتسنى فيها تبدل حوايجها باش يدخل حتى هو. الو الهام، ما لقيتش بيجاماتي، فين هما؟ قالت لها راني نسيت ما قلتهاش ليك، ماما شرات لك داك الشي جديد. ايوا ترومانسي ليا اختي وبرعي ليا خويا وتلقي عليه الجمال ديالك، وانتيا جايبه لينا دوك الخناشي ديال الزرع. يلا بسلام عليك، خليني كنشوف تصاور ديال حب قلبي. قالت لها الو الهام، الو اوف قطعت عليا. ما بقى عندها حتى شي حل من غير انها تختار وحده من هذوك اللباس وتلبسهم، وهنا اختارت بيجامه طويله في الاسود، ولكن اللي ما شافتش هو ظهرها كله باين. خرجت من دريسينغ وجات عينها في عينين الياس، الشي اللي خلاها تتمنى الارض تشق وتبلعها. الياس اللي عينيه وسعوا في جمالها وجمال الاسود على جسمها بلا ريقو، ورجع لوعيه واستغفر الله بينه وبين نفسه. انا غادي ندخل نبدل حوايجي. قالت ليه خالته مريم رمت لي حوايجي وهادشي اللي لقيت. صافي زوينين. كان حاس بالحراره في جسمه، عطاتو بالظهر وبدات كتصيب في الناموسيه باش تنعس عليها، اما هو تمشى في جنبها حتى شاف ظهرها، وقف هو ساهي في جسمها حتى وصلت ريحتها لعندو، باغفه بريحه الورد البارد.
بدون إرادته استنشق ريحتها بابتسامة وهو مغمض عينيه. فجأة استوعب الموقف، كمل طريقه للدريسينغ وشاف في المراية وهو كيتنفس بعمق. تماك صاحبي، تبت شوية، راه بنت خالتك هذيك بحالها بحال اختك، وهذا الزواج ماشي حقيقي، تبت راسك. اما مالك فدخلت الناموسيتها وغمضت عينيها مصطانعة النوم. نمشيو عند سمير وزينب اللي جالسين في الصالون مقابلين التلفازة كيتفرجوا في فيلم وكياكلوا في الفوشار معلقين بعضياتهم كأنها أول ليلة ديال زواجهم. مشاو لبيتهم ونعست في حضنه لأول مرة. زينب فرحانة وما كرهتش الوقت يوقف بيها وتبقى في هذه اللحظة على طول العمر. أصبحنا وأصبح الملك لله. جالسة في بيتها بوحدها من بعد ما مشى سمير لخدمته. صونا التليفون ديالها وجاوبات. الو السلام عليكم، شكون معايا؟ قالت لها زينب، انا ملاك، طلبت النمره ديالك من عند مراد، هو اللي عطاها ليا. زينب وقفات وهي مصدومه. مالك هادي انتي؟ توحشتك بزاف، كيف الحال؟ مزيانه ولا سبتي شويه في دار راجلك؟ قالت لها ولفت الحمد لله، عيطت لك باش نسولك كيف غدا مع الحمل ديالك، بقى بالي معاك. انا زينب الدموع نزلوا لها من عينيها. خسرتها مالك البارح وقع لي اجهاض، بقى فيا الحال. قالت لها اش غادي نقول لك اختي، الله يجعله طير من طيور الجنه، الحمد لله على كل حال، هذا هو المكتاب. كنظن بلي هذا جزائي، ربي خلصني على داك الشيء اللي درت فيك، ربي جزاني حيت خديت منك سمير وقلت لك بلي انا هي اللي كانت عاجباه، واخا هو كان باغيك انتيا، ربي خلصني على الغدر والخيانه اللي درت معاك ومعاه حتى هو، كنتمنى تسمحي لي شي نهار. وهنا وقفات زينب من الصدمه فسمعت صوته جاي من وراها. كيفاش؟ تلفتات عنده بشويه وقلبها كيضرب في 90، كتشوف الصدمه في عينيه. بدات كتمشى لجهته من بعد ما قطعت الاتصال مع ملاك، وصلت حداه وبلع طريقها. سمير انا قال شنو هادشي اللي سمعت دابا؟ واش اللي عجبتني في الاول هي اختك وماشي انتي؟ واش غدرتي اختك وغدرتيني حتى انا؟ زينب غير ساكته والدموع نازلين من عينيها. جاوبي كندوي معاك، قلت لك جاوبيني. حيت بغيتك يا سمير، حيت كنبغيك وما قدرتش نفكر فشي حاجه اخرى من غير انني نكون ديالك وتكون ديالي. سمير في هذا الاثناء ما بقاش كيحس براسو شنو كيدير، شدها من دراعها وبدا كيجر فيها. اي ضريتيني يا سمير، فين غادي بيا؟ حل الباب ديال الدار وخرجها في اتجاه مباشره للمنزل ديالهم والغضب باين من عينيه. اما زينب فالدموع نازلين على خدها فيضان، كترغب وكتزوق فيه باش يخليها غير تدوي. ما بغاتوش يسمح لها ولا يغفر ليها، انما فقط بغات دقيقه منه يخليها تبرر ليه علاش دارت هكا. الجيران كلهم كيشوفوا، حتى اللي في ديورهم خرجوا كيطلوا ملي سمعوا الغوات ديال زينب. حتى وصل لبابهم بدا كيدق بالجهد حتى قرب يهرسوا، وهي تفتح لطيفه الباب. اويلي اش هاد الدقان، اش واقع؟ هاكو ما بقيتش باغي بنتكم. اويلي علاش ما بقيتيش باغيها؟ مالها قالب السكر باش تقول هاد الهضره عليها؟ سمير دفع زينب حتى طاحت على رجليه اللطيفه. ما بقيتش باغيها، هي ما بقيتش باغيها، خليها عندكم، وورقه الطلاق توصلها من المحكمه. سمير العافاك، سمير عطيني غير فرصه نشرح ليك. سمير لطيفه قالت اويلي شنو درتي هذيك الحريميه؟ ادخل يا ولدي، دخل لداخل، ها العار لما تدخل غير ندويو وقول لي شنو دارت ليك وانا غادي نتفاهم معاها. قالت له والله ما درت شي حاجه ماما، انا ما درت والو. سمير عطاهم بالظهر ورجع للدار بلا ما يقول لهم حتى شي كلمه اخرى. نوضي تبعي راجلك، نوضي تهزي. خلينا ماما، خليه غير شويه يتهدن وغادي نمشي ندوي معاه، عافاك. اويلي على غدايدي، اويلي على شوتي مع الجيران. دخلي اليوم ما يقتلك سعيد، دخلي. غير دخلت للصالون وجلسات وبدات كتبكي حتى خرج مراد من بيته، شافها وقرب منها. مالكي دوي، مالكي ايه راه معاك كنهضر. قالت ليه بعد مني حتى انت، ما بغيتش ندوي. لطيفه نطقات. هاد بنت الذين ما عرفتش شنو دارت لراجلها، جابها حتى لباب الدار وحطها وكاع الجيران كيشوفوا. قالت لها واش ماما انا دابا في الجيران؟ خليوني غير في همي. مراد قرب من زينب وشدها من فمها. اشنو درتي ليه دوي؟ اشنو درتي ليه؟ غادي نقتلك ويقلب عليا حتى انا، سمعتي؟ راه هو اللي كيخلصني، والله وقفني من الخدمه حتى يكون هذا هو النهار الاخر في حياتك. اي طلق مني، طلق. يعلم الله فاش خدام انت وياه. قال لها ماشي سوقك يا وجه النحس، تفو على جنس. خرج مراد من الدار وخلى زينب غارقه في دموعها، اما لطيفه غير كتندب فوق راسها. عند ملك اللي في بيتها شاده تليفونها وهي مستغربه كيفاش اختها قطعت عليها بلا ما تقول حتى شي كلمه،
حتى تفتحات الباب ودخلت منه إلهام، قربت منها وجلست جنبها في الناموسية. عروستنا اشنو كديري هنا؟ والو، غير جالسه وصافي، كنلعب في التليفون. بصح نسيت، اري ندير لك الفيسبوك والانستغرام والتيك توك والواتساب. اشنو هادشي كله؟ راهم زوينين زوينين. دخلتهم ليها ودرت ليها كونت في كل ابليكاسيون. هنا صايت لك كل شيء، دابا غادي ندير لك متابعه لكاع العائله. قالت لها صافي واخا. ما قلتيش ليا الياس عجبو داكشي اللي شرات لك ماما ياك؟ مالك بقات كتدور في عينيها. أه؟ وصافي ما تحشمينيش، سكتي. الهام نعسات على الناموسيه وكتشوف في السقف. امتى حتى انا نتزوج ونلبس لسماعيل ديالي دوك اللبيسات؟ مالك بقات كضحك. حمقى انت والله، الا حمقى. ايوا فين وصلتي مع هاد السي اسماعيل ديالك؟ واش كدوي ولا غير حب من طرف واحد؟ الهام قادات الجلسه ديالها وقربات منها. ما عرفتش، بقى ما زعمتش ندوي معاه، واصلا مستحيل نصارحه، راه صاحب خويا واصلا كبر مني. ولكن شوفي، كانت شاده تليفونها على الصور ديالو. مالا قالت لها اري شوف تصاورو، شدات التليفون في يديها وبدات كدوز من تصويره لتصويره. هو ماشي زوين بزاف ولكن ما بيش. وفي هاد الاثناء دارت جيم بالغلط. الهام قالت لها اويلي اويلي شنو درتي؟ ويلي ويلي ويلي، خرجتي عليا المسخوطه. مالكي اشنو درت؟ اويلي راك درتي ليه جيم. تفرجت، المشكله صوره قديمه، يعني باينه كنشوف البروفيل ديالو. قالت لها سمحي لي اختي والله ما عرفت، حيدي ديك جيم دابا، حيديها. قالت لها واخا هكاك غادي يشوفها، صافي ماشي مشكل ما تعصبيش، صافي ضحكي. اصلا واخا يشوفني درت ليه جيم ما غاديش يهضر معايا، صافي عادي غير نسايه. داز النهار كله وجات العشيه، جالسه في البيت كتقرا في القران كيف عادتها، حتى سمعت دقان في الباب. عطات الاذن وهنا دخلت عندها خالتها، قربت منها وجلست في جنبها. مالك بنتي شنو كديري؟ شتك جالسه بوحدك هنا، علاش ما نزلتيش لعندنا؟ لا والو خالتي، غير جالسه كنقرا شويه ديال القران وصافي. قالت لها واخا بنتي، الله يرضي عليك. شدت لها من يديها. ماما رباتك احسن تربيه. فهاد الاثناء دمعوا عينيها. ما تبكيش، بالعكس هي دابا غادا تكون فرحانه حيت انتي عايشه مزيانه ومرتاحه. ياك مرتاحه بعدا، ما ناقصك حتى شي حاجه. ما بغيتش شي حاجه تكون ناقصك وما تقوليهاش ليا. انا عارفه باللي دابا صعيب تولفي، ولكن انا متاكده مع الوقت غادا تقدري تبني حياتك وترتبي حياتك مزيان. قالت لها فراق ماما جاني صعيب بزاف خالتي، مازال ما شبعتش منها. كنتمنى كون كانت مازال حيه وفي جنبي، نعنقها ونشم ريحتها اللي كتخلي هم الدنيا يهون، كتخلي الالم والحزن يختفيو. قلبي محروق عليها، كل ليله كنحلم بها وكنفيق بالدموع في عينيا. مريم عنقاتها وبداو كيبكيو بجوج. صافي يا بنتي الله يرضي عليك، صافي ما تبكيش، ادعي معها غير بالرحمه والمغفره. في هاد الاثناء واقف حدا الباب كيتصنت على كلامها، اثرت فيه بزاف وحاس بحزنها. ادخل وقرب منهم. السلام عليكم، كيف الاحوال؟ الوليده ملاك بخير؟ قالت لي على سلامتك ولدي. مالك وهي كتمسح في دموعها. الحمد لله بخير. مالك شنو بالك نخرجوا نتعشاو على برا اليوم؟ شافت فيه بالصدمه. انا زعما انا وانت نتعشاو على برا؟ مريم تقات. فكره زوينه هذا ولدي، حتى مالك تبدل الجو شويه، يلا سيروا ماشي عيب. قال لها يلا وجدي راسك، انا غنتسناك لتحت. قالت ليه واخا، وهي حاسه بالتوتر. مريم من بعد ما خرج الياس، نوضي لبسي عليك وجدي راسك وخرجي مع راجلك، يلا نوضي. خرجت مريم من الغرفه ومالك دخلت للدريسين كتقلب في حوايجها اللي شراتهم ليها خالتها. اختارت منهم غوب في الغوص ونقاب في الاسود مع ساكوس برديله في نفس اللون. رشات البارفان ديالها وشافت في المرايه، عجبها راسها بزاف. ونزلت للصالون، لقات الجميع مجموعين على الطابله ديال العشاء. مالك قالت لهم بصحتكم، فين هو الياس؟ انطقات الهام. شاد الزين كامل، جيتي زوينه بزاف تبارك الله. فدوا وهي دايره الضحكه الصفراء وكتهضر باستهزاء. زوينه؟ منين عرفتيها زوينه وهي وجهها كاع ما كيبان؟ الهام قالت لها ماشي ضروري وجهها يبان باش تكون زوينه، القلب هو اللي كيبين، عكس شي وحدين اللي واخا يبينوا وجههم ويديروا طون ديال الماكياج وكل شهر عند الطبيب، جبد هادي ونحت هادي وزيد في هادي، وحيت قلبهم كحل كيبانوا خايبين.
فدوى قالت لها اشنو بغيتي تقولي؟ ما فهمتش. انطق محمد: لا حول ولا قوة الا بالله، بنتي ملاك، الياس راه كيتسناك في طوموبيلته برا، سيري. تكلمات مريم: بصحتك يا بنتي، دوزي وقت زوين. قالت لهم شكرا، يلا بسلامة عليكم. خرجت من الدار متجهة لسيارة إلياس اللي كان موقفة حدا الباب. فتحت بابها ودخلات. قال لها صافي مشينا؟ قالت ليه واخا اللي بغيتي. يلا يلا ديري الحزام باش نكسيري. بدات كتقلب على الحزام فينا هو، حيت اول مره غادا تركب في كرسي جنب السائق. واش نجبدو من هنا؟ قال لها من تما، جبديه ودخليه هنايا. قالت ليه ما بغاش. وفي هاد اللحظه قرب منها باش يدير لها الحزام. قربوا منها خلى قلبها يدق في 90. غمضت عينيها وكتحاول تنظم دقات قلبها، اما هو فريح حتى جذباتو. استنشقها وعلى شفايفو ابتسامة صغيرة، بجوج حاسين كأن الزمن توقف بهم. من بعد ثواني فاق إلياس من سهوته، دار لها الحزام وكحب من بعد كثيرة بدون ما ينطقوا بحتى شي كلمة.